قدرنا نفحص 22,000، قدرنا نفحص 5,000 سيدة وامرأة حامل. لما حكيت معك تليفون لفتني شغله انك انت عملت مقارنة ما بين اللي هو حالك وحالة قصور النمو بمكان تاني. ممكن تفهمني اول شيء المقارنة اللي انت سويتها؟ إنه نفسه بالفاكهة مش قادر أبوي له، نفسه باللحم مش قادر أبوي له. أنت عشان تعمل صحن سلطة بدك زيادة عن 100 120 150 شيكل. الموضوع مش إنه أنا ما بدي أقدم معلبات، أنا يعني مش كيف يسوي. اليوم كنت بحكي مع زميلتي فبتحكي إنه في عمان أمراض لها علاقة بالغضاريف بالعظم وبالظهر، لأنه أنت بتحكي على طفل تشيل جالون مية إذا مش 20 لتر بتشيل 10. في شغلات الصراحة بتزعل إنه صاروا لك يعني هو أنت يعني هو الطويل اللي بياكل عشان أنت قصير بدك تيجي تاخد دورك. هذه أنا بسمعها، هذه إذا بتسمعهاش مرة مرتين بسمعها 10. هيثم السقا الناشط مجتمعي ومسؤول برنامج التغذية في مصر عن قبل 5 سنين. كان أنا بدعو الجميع إنه هذه الحلقة ياخدها أساس لضغط بشكل دوما إنه تقديم الدعم الكافي للأطفال، والعكس كل الصور التحديات اللي الأطفال عمال بيواجهوها، وقديش مهم إنه الكل يكون عارف إنه في فئة كبيرة من الأطفال في غزة موجودين مش عندهم أي نوع من أنواع الخدمات والموارد الكافية اللي تخليهم زيهم زي باقي أقرانهم على مستوى العالم. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي وضيفي لليوم العزيز هيثم السقا. في غزة وخلال الإبادة وعبر تراكم فعليا الأشهر طويلة من التجويع ومن الحصار الغذائي، هنالك حديث كبير حول سوء التغذية وحول تبعات سوء التغذية بشكل عام وعند الأطفال بشكل خاص. في حوارنا لليوم راح نخوض في تفاصيل سوء التغذية عند الأطفال بشكل خاص، ونعرف فعليا ليش بتم مناقشة الأطفال أو خصوصية الأطفال تحديدا وفقا لتصنيف ضيفنا وتصنيف المؤسسات العاملة في غزة من 10 شهور إلى 6 أعوام بشكل أساسي. بينحكى عن تفاصيل تتعلق ب 2.5% من سوء التغذية الحاد، وبنحكى على 10% من سوء التغذية المتوسط. رح نخوض أكثر في الجهود المحلية والجهود الدولية اللي هي وفقا كما وصفها ضيفنا، وفقا لوصف ضيفنا هي نقطة في الماء مقارنة بالحاجة الكبيرة للتدخل لوضع حد لنقص التغذية ولسوء التغذية بشكل خاص. رح نخوض اليوم أكتر كمان تبعات سوء التغذية عند الأطفال على مستوى جسدي، على مستوى عقلي، على مستوى نفسي، على مستوى المناعة، وعلى أكثر من مستوى. وشوي رح نخوض في تفاصيل تتعلق بخصوصية أو تفاصيل خاصة تتعلق بضيفنا وشكل عمله وشكل حياته وتغيرها كونه أحد الناس من ذوي الإعاقة في قطاع غزة. قبل ما أبلش بدي أشكركم مقدما على مشاركتكم معي أفكاركم مقترحاتكم للضيوف والمواضيع لتقارب، وشكرا على اشتراككم في قناة اليوتيوب وتفاعلكم مع هذا المحتوى ومشاركتكم هذه الحلقة مع كل حدا ممكن يكون مهتم فيها. تقارب بفضل هذه المشاركات تحديدا بكون أقرب لإلكم دائما. وشكرا لداعمي تقارب والناس اللي بتساهم باستمرار تقارب من خلال الرابط الموجود في الوصف. وبهيك منبلش. هيثم أهلا وسهلا. يا هلا فيك. غلبتك أنا بالورشة هاي كلياتها. لا والله أنا اللي عن جد بعتذر على اللخمة اللي عمال بتصير يعني. الأمور بتكون دائما أسلس من هيك مرات، بس هي خلص سبحان الله النصيب.
لا، هي الحلقات اللي كمان اللي بسجلها من غزة بتأكد فعليا كتير منيح انه احصنها، فاسجل باكثر من جهاز، اخذ اكثر من صورة، بس عشان بصير في انقطاع كتير بالانترنت، ولانه صعبة اصلا، صعب الحلقات معكم بالتنسيق والوصول لإلكم والترتيب لإلها. فبالنسبة لي لما بتيجي لحظة التسجيل بتوتر اكثر يعني. يعطيك الف عافية. الله يسعدك. لا إن شاء الله بنكمل بدون أي خلل بإذن الله. ممتاز، يعطيك الف عافية. الله يسعدك ويعافيك. بدي أسألك أول شيء، إحنا فعليا بنحكي عن التغذية عند الأطفال، بس أنا بشعر إنه فعليا في ماكينة إعلامية أو مش إعلامية أو في أهمية ما دائما الحديث عن الأطفال أو تخصيص الأطفال في الحديث عن انتهاكات الحرب، جرائم الاحتلال، آثار الحروب، وتحديدا تعرف في شيء أطفال والنساء بالعادي، حتى لما بنحكي على عدد الشهداء، عدد المصابين. فهل فعليا الحديث عن التغذية أو الآثار الحرب على التغذية عند الأطفال هو بذات سياق التخصيص الإعلامي، ولا في خصوصية للأطفال تحديدا؟ أول إشي يعني يسعد صباحك. هو شوف، موضوع التخصيص الإعلامي في موضوع التغذية أخذ منحنى كتير كبير خلال هذا الحرب. كان السبب من هذا التخصيص يكون لأنه كانت المرّة هاي الحرب مختلفة عن كل الحروب والهجمات اللي كانت بتصير على غزة بالفترات السابقة. المرّة هذه كان في حصار كبير، غير الحصار اللي كان موجود على كل غزة. اليوم إحنا بنحكي على حصار مناطق، بعدين صار في عمليات النزوح اللي كتيرة لناس اضطرت فيها تسيب بيوتها. فهذا خلّى موضوع التغذية بشكل عام إنه يكون تحت الضوء زي ما بيحكوا. وموضوع الأطفال بالتحديد لأنه صارت الأطفال مش الأمور صارت كتير صعبة لوصولهم لموضوع التغذية هم واحدين. يعني بالأول أنت بتكون في منطقتك أو في حارتك، بتكون قادر تحصّل من السوق اللي موجود حواليك. بس اليوم أنت سِبت بيتك، سِبت منطقتك، رُحت على منطقة أنت فعليًا ما بتعرفها. في ناس يمكن كانت أول مرّة تنزح على مناطق في الجنوب، لأول مرّة بتدخل الجنوب. كمان أنت فقدت مصدر شغلك، فهذا بالطبيعي أثّر على وصولك لموضوع الخدمات الأساسية اللي أنت بتحتاجها وأساسها هي الأكل. وطبعًا الأطفال لأنه إحنا عندنا نسبة الأطفال في غزة نسبة يعني آآ تعتبر كتير كبيرة، وأصلًا نسبة غزة هو مجتمع شبابي يعتبر. فنسبة الأطفال اللي تحت 18 سنة بنحكي على نسبة ضخمة اتأثّرت بشكل أو بآخر من عدم وصولهم للغذاء المتاح ولتنوع الغذاء. طيب حتى الضغط الإعلامي اللي عمّال بيصير آآ بياخدوا جزئية الأطفال بشكل أكبر. يعني التركيز في موضوع التغذية لمّا نيجي نحكي على أرقام فعليًا هو بيكون مخصص الأرقام بتكون أكبر مركّزة على موضوع على الأطفال، بجانب موضوع النساء خاصةً الحوامل والمرضعات. ولكن بتكون الأطفال أكبر لأنه موضوع التغذية ل لمّا نحكي على الأطفال بيكون التطوّر كتير سريع، بيساعد على موضوع النمو، بيساعد على موضوع تنمية الحواس. فعدم وجود تغذية في العمر الصغير هذا بيفقدني موضوع النمو، بيفقدني موضوع آآ كتير من الحواس ومن المهارات اللي ممكن تكون نمَت عند الطفل، ولكن صار عندها ضرر في هذا الموضوع. تمام. طبعًا. هيثم، لما بتحكي أطفال بتحكي من أي عمر لأي عمر؟ هلأ إحنا لمّا نحكي أطفال بنحكي عُمر تحت 18 سنة، تمام. ولكن في التغذية بنحكي عشان يكون في زي ما بيحكوا قيمة عالية لموضوع الغذاء، بنحكي على أطفال من عُمر 6 شهور لعُمر 5 سنين. هذه اللي فعليًا لازم يكون في تدخُّل سريع في موضوع التغذية، وفي نفس الوقت بتكون الاستجابة من جسم سريعة للغذاء. هلأ إحنا مقسمين الأطفال في شغل التغذية، قاسمينه ل3 فئات، من 0 ل6 شهور. ولكن بيكون أكتر هو من خلال
توعية الأم على موضوع وتعزيز موضوع الرضاعة الطبيعية، ولكن في بعض الأطفال ممكن نقدم لهم اللي هو الحليب الخاص فيه، لأنه بكون صعب يوصل لموضوع الرضاعة الطبيعية. هيثم مش عارف إذا سامعني، بس أنا فقدت التواصل معك. أيوة ممتاز، بس ابعدوا عنك قدر الإمكان هلأ لحد ما يرجع من أو هيك فعليا حتى منظبطها. طيب بدي آخر شيء سمعتك أنا عليه اللي هو قضية المرضعات تحديدا. القصد إنه ما قبل 6 شهور أنتوا بكون تغذية الطفل قائمة أو معتمدة على تغذية والدته، ففعليا هون بالضبط. بدخل ضمن ملف النساء ما قبل 6 هو أشهر. من أنا أحكي لك من صفر من عمر يوم لعمر 6 شهور دايمًا بنعزّز موضوع إنه ياخد الطفل من الأم، لأنه بيكون المكمل الغذائي من الأم بيكون أقوى وبيكون صحي وبيكونش داخل فيه أي عناصر غذائية زي ما بيحكوا مشبعة. إحنا بنحكي على اكشف طبيعي طب قد ما نقدر إنه نروح على الجانب إنه نعمل تغذية للأم عشان الضغم يصير، ولكن عادةً ممكن يكون قريب، بتكون الأم أصلًا مش قادرة وسوء التغذية عندها عالي، وقتها بندّي حليب مدعّم بيكون للطفل. ولكن هي ال مجموعة عمل التغذية هاي تابعة لل ل مجموعات الأمم المتحدة مؤسسات الأمم المتحدة اللي موجودة في غزة، في مجموعة عمل التغذية بتتكون من المؤسسات المحلية العاملة بالقطاع مع المؤسسات الدولية اللي هي خبيرة أو عمال تعمل تدخلات في موضوع التغذية. البروتوكول العلاجي للأطفال تحت 6 شهور إنه بيحاولوا قدر المستطاع إنه ما يكون في حاولوا أكتر يكون التركيز على الرضعة الطبيعية، ولكن الأطفال من عمر 6 شهور ل5 سنين حين بيبدأ الشغل التغذوي والبروتوكول العلاجي معه. قبل الحرب إحنا كنا نحكي على مدة ما بين 4 ل6 شهور بشكل average. هذه ال4 ل6 شهور هي بيكون الطفل رجع الوضع الطبيعي التغذوي تبعه زي كامل أقرانه من هذا العمر بمقارنة بوزنه بطوله مع عمره. فاليوم إحنا عمال بنحكي خلال الحرب شوية البروتوكول العلاجي صار البروتوكول العلاجي اختلف تمام من خلال إيش اللي عمال بيتقدم. فإحنا بنحكي من 4 شهور كحد أقصى ممكن يكون الطفل وصل على الأقل للي هو خلّينا نحكي للمعدل الطبيعي من التغذية في جسمه، صار إنه ج صار هذا الطفل لا يعاني من سوء التغذية. هلأ هذا الكلام بناءً على مجموعة من التدخلات اللي بتصير مع الطفل من خلال بعد عملية فحصه، خلال عملية المتابعة اللي بتكون من طبيب أطفال ومن أخصائي تغذية. ممكن نحكي فعليًا إيش التدخل اللي بيصير بناءً على الحوار. طيب قبل ما أسألك السؤال بنفع نقلب الكاميرا؟ رجعت وقفت، فأنا هيك هسه شايفك. هسه احنا أقلب بالمونتاج الجوال. بنظبطها بس ارجع حركه مرة تانية، نيمه وقفه ونيمه. هلا ارجع مرة تانية. ايوه هلا رجعت كيف كانت. اوكي، احنا فعليا في اشياء تقنية كتير بدنا نحتاج نعملها بالهاد، بس خلص خلي لي الكاميرا هذه ثابتة. بس انت لساته بيجي لك اشعارات هون صح؟ نعم. لساته بيجي لك اشعارات على التليفون او التليفونات؟ المفروض إشعارات اللي هي الإنترنت لأنه أنا already عامل اه قصة اه اه عامل مفهوم. الطيران already إشعارات الإنترنت.
مفهوم. طيب بدي أسألك فعليًا إحنا كنا نبلّش يعني قبل ما ندخل بمرحلة التعارف اللي بالعادة بنبلّش فيها، بدي أسأل سؤال. آآ لمّا بنحكي حاليًا اليوم على سوء تغذية عند الأطفال، هل في أي أرقام أو معطيات اللي بتشخّص قديش مستوى أو أعداد أو أرقام بتخُص الأطفال اللي بتحتاج إلى تدخُّل؟ والأرقام هذه معلش جرّب أعطيني مصادر من سياق شغلكم، مش مصادر إعلامية. تمام، إحنا بنحكي على من خلال مجموعة التغذية اللي هي زي ما حكيت لك كتاب على هاي المجموعة بتضم مجموعة من المؤسسات المحلية والدولية، كانت بتحكي على نسبة من الناس اللي عندهم سوء تغذية شديد، هي 2.5% من عدد السكان، طبعًا بنحكي على أطفال. تمام، و10% هم عندهم سوء تغذية متوسط. هلأ السوء التغذية الشديد في إله بروتوكول علاجي، والسوء التغذية المتوسط له بروتوكول برضه بالتدخل العلاجي. تمام؟ نبدأ بالسوء التغذية الشديد. حاليًا إحنا في اليونيسف اللي هو مسؤول عن الأطفال في كل قضايا الأطفال في غزة، من خلال التعليم، من خلال الصحة وموضوع التغذية كمان. اليونيسف بيوزع لكل المؤسسات المحلية، الشراكات المحلية والمؤسسات الدولية اللي عمّالة بتشتغل، بيوزع إلهم اللي هو في حاجة اسمها بنسميها الROTO اللي هي ready use food. هاي بتكون زي زبدة الكاكاو، عفوًا زي زبدة الفستق، بتتوزّع على الأطفال. إذا كان عندهم سوء تغذية شديد، كل طفل بياخد باكيتين من هاي الزبدة. تمام؟ الباكيتين هادول بيكونوا معاه لمدة 14 يوم، كل يوم بياخد باكيتين لمدة 14، بنرجع نعمل له reassessment تاني عشان نشوف لوين هو مقدار التحسن اللي صار. تمام؟ هلأ سوء التغذية اسمه التغذية الشديدة بنقسمه كمان لقسم، في اللي بيكون قريب على حسب الفحص تبعه بيكون قريب على سوء التغذية المتوسط درجته، فإحنا بندّي له زي ما حكيت لك من الغذاء الجاهز اللي هي زي زبدة البوستو، بندّي له الباكيتين خلال اليوم لمدة 14 يوم، بنرجع نعمل له reassessment. ولكن في بعض الأطفال يعني سوء التغذية الشديد هذا لازم يتحول على المستشفى، يتحول على المستشفى لأنه بيقدر يصير البروتوكول العلاجي تبعه من خلال ممكن اللي يكون المحاليل، ومن خلال الإبر، وبيكون أصلًا في إله مبيت في هذا المستشفى ومتابعة بشكل دوري من خلال طبيب الأطفال ومن خلال أخصائي التغذية اللي موجود، لأنه بيكون سرعة استجابته الأغذية المصنعة والمكملات الغذائية هاي بطيئة، بيكون في المستشفى بيكون سرعة استجابته شوية أسرع. تمام؟ ل لمّا بتحكي 2.5% ب ب بحالة شديدة أو سوء تغذية شديد، 10% خبّرتني سوء تغذية متوسط، الباقي كيف بتصنفه؟ الباقي اللي هو فوق يعني حسب الفحوصات اللي صارت وبيكون في الnormal صح. ما عنده هو سوء ب ما بك تغذية. ما عنده سوء تغذية. هلأ إحنا في برامجنا إيش بنعمل؟ اليوم بيتم عملية فحص سوء التغذية من خلال شريط اسمه الMWAN. تمام؟ هذا الشريط بيكون معلّم بالأصفر وبالأخضر تمام؟ بنعمل الفحص للطفل في هو هذا فحص لمحيط الذراع. تمام؟ بنعمل الفحص من خلال إنه بتاخد طول طول إيد الطفل من عند الكتف، من عند عضمة الكتف لعند عضمة تمام؟ بعدين وين قديش بيكون مثلًا هاي المسافة، خلّينا نحكي 15 سنتي أو 10 سنتي. تمام؟ بناخد نُصّها، وين كانت النُص اللي هي ال5، إذا كنا نحكي على طول 10 سنتي بناخد وين نقطة المنتصف اللي هي 5 سنتي، وبنعمل فحص لمحيط الذراع.
هلأ فحص لمحيط الضراب بدينا أرقام، الأرقام هاي هي اللي بتحدد لي وبناءً على إشارة الفحص من خلال هذا الشريط، إذا كان تحت ال9% بنحكي على سوء تغذية شديد، إذا كان بين ال9 لل11.5 بنحكي على سوء تغذية متوسط، تمام؟ فوق بيكون هو بيكون أموره خلص في الnormal. في الnormal إيش بنعمل؟ بعد أسبوعين من الفحص بنرجع نعمل له reassessment تاني، تمام؟ عشان نتأكد إنه هذا الطفل هو فعليًا normal ولسه normal، لأنه ممكن يكون صار عنده عفوًا إسهال خلال الفترة هاي، صار عنده أي مرض من أمراض الطفولة الشائعة، فإحنا بنخاف إنه تكون رجع وضعه التغذوي إنه كان مش stable مش منتظم، فإحنا بنعمل reassessment بس للتأكد إنه هذا الطفل هو already في الnormal صح. تمام. أنت عم تعمل شي على اللابتوب أو في؟ أنا باحاول يعني إنه لا، لا أطلّع لك خلص لا تفوت، لا تفوت على بدك تطلّع لي شي، أوكي. تمام. بدي أطلّع لك صورة اللي هي لشريط الأموات إنه تبعت عشان لي إياها تحس. بعدين، بتبعت لي إياها تمام، بعدين مهم، لأنه فعليًا كنت باحاول أفكّر فيها وبنحطها رابط بالوصف، بالضبط، بوصف الحلقة. هيثم بالعادة أنا بنبلش أصلا الحوار بالتعارف، بس أنا فعليا يعني كنت وما زلت شوي بدي أستغل الإنترنت فأخذ المعلومات الأساسية اللي ممكن تساعدنا نفهم بعدين. بالعادة في تقارب يا صديقي بنبلش نترك الضيف يعرف نفسه كما يحب، مش بتعريفاته المهنية أو كما بنقرر عادة أو في الإعلام يقرر إسقاط تعريفات على الضيوف. فتفضل خبرنا هيك، عرفنا حالك كيف زي ما بتحب تعرف عن حالك. أنا هيثم السقا من مدينة خان يونس جنوب غزة. أنا عمري 36 سنة، أعتبر من الأشخاص اللي عندهم إعاقة حركية، أنا عندي قصور قامة. أنا فعليًا ناشط مجتمعي بقضايا الإعاقة، وكان عندي مجموعة من المبادرات المجتمعية اللي إلها علاقة مع الأشخاص ذوي الإعاقة، بغض النظر كانوا أطفال، كانوا شباب، كانوا سيدات. خلال خلال الفترة خلال فترة عملي بالإعاقة كان عندي مبادرة بالتعاون مع مجموعة من الفلسطينيين في مخيمات الفلسطينيين في لبنان، إنه إحنا نشكل فريق للأشخاص قصار القامة، فريق كرة قدم للأشخاص قصار القامة عشان يمثلوا فلسطين. هذا كان هذا اللي أنا دايمًا باحب أعرّف فيه عن حالي وأحكي فيه عن حالي. يمكن واحدة من الشغلات اللي أنا بافتخر إنه أنا كمان عملتها، إنه أنا كنت أتاحت لي الفرصة من خلال شغلي وعملي إنه أنا أكون في جنيف في مجلس حقوق الإنسان في جلسة الاستعراض الدولي الشامل، وقدمت تقرير باسم نيابة عن المؤسسة. كان التقرير بيحكي عن الانتهاكات اللي بتواجه الفلسطينيين في غزة اللي إلها علاقة بالصحة، وإلها علاقة بالحركة، وإلها علاقة بالأشخاص ذوي الإعاقة. طبعًا لمّا نحكي الصحة هي جزء منها أصلًا كان موضوع التغذية. هذا تعريف مبسّط عن الهيثم. طب أنت شو وداك على مجال التغذية؟ كيف تدرجت فيه؟ أنا بدأت فعليًا أنا من خلال شغلي أنا باشتغل في جمعية اسمها العون الطبي للفلسطينيين مسؤول برامج مجتمعية، تمام؟ آآ شغلنا أكتر من خلال شركائنا المحليين والمؤسسات المحلية اللي بتقدم خدمة للمجتمع وللناس على الأرض الواقع. من في بداية من سنة 2020 اللي هي بداية كورونا، واحدة من المهام الجديدة اللي صارت عندي هي موضوع إنه أتبع مشاريع التغذية اللي إحنا عمال بننفذها مع مؤسساتنا الشريكة. وهذا خلّتني شوية أبني
شوية مهارة وشوية معلومات على موضوع التغذية. أنا يعني كمان إنه واحدة من الشغلات اللي يمكن ما حكيت إنه أنا أصلًا خريج نظم معلومات إدارية، يعني أنا الخلفية تبعتي ده هي طبية وأنا هي يعني إشي إله علاقة بالIT مع الإدارة، فهيك انعملوا mix مع بعض بتخلّيني آآ يعني أستخدم موضوع الإدارة اللي اتعلمته مع الIT اللي موجود، فهذا ساعدني كمان إنه أطوّر من الشغل من المهام اللي أنا باعملها، وكمان آخُد المعلومات اللي أنا بتفيدني في شغلي. واحدة من الشغلات اللي أنا بافتخر فيها، يعني أول ما بديت عمل المجتمعي كان بال2009، لإنه أنا من ال2009 لحديت اليوم ال أو الساعة لحديك الساعة اللي أنا باحكي فيها معك، عملي ما باقتصر إنه أنا في غرفة وفي جزء كبير من عملي هو عمل مجتمعي ومع الناس، ويمكن هذا بيساعدني أكتر إنه ما أطلعش على القضية من منظور إنه إيش الكتاب بيحكي أو إيش القانون بيحكي أو إيش الحقوق، إنه أنا باطلع عليها من منظور إنه أنا واحد من الناس اللي أنا موجودة في هذا المجتمع. اليوم أنا عندي أطفال، الأطفال ممكن يكون عندهم سوء تغذية في أي وقت من الأوقات، صار برضه إنه بيخلّيني أتعلّم أكتر إنه أنا كيف أحافظ على أطفالي وأبعدهم عن موضوع سوء التغذية، خلّيت آخُد المعلومات تزيد عندي، كيف أعمل التدخُّل السريع لأطفالي. هلأ هذا جزء اللي أنا أخدته من شغلي عكسته بشكل على حياتي الشخصية وعلى المحيط تبعي. اليوم ما باحكيش عن بيتي كمان، فبديت أحكي عن أسرتي الممتدة، شوي شوي بديت أحكي عن حارتي. زي ما أنا وسّعت دائرتي في موضوع الإعاقة وفي موضوع الأشخاص ذوي الإعاقة وقضايا الإعاقة، عمّالي شوي شوي باحاول أتوسّع في موضوع التغذية. أنا لازم أحكي لك إشي إنه في بودكاست اسمه بودكاست كلكم دكاترة لزملاء زميلاتهم فعليا ألما رشيد وعلا عنبتاوي، عاملينه بالأساس هم أخصائيات و يعني مدرسات وأساتذة ومختصات فعليا في مجال التغذية، فعاملين البودكاست اسمه كلكم دكاترة. ليه؟ لأنه بقول لك شايفين مؤخرا فعليا إنه الناس اللي مش دارسة تغذية أو مش مختصة بمجال التغذية صارت كلها تفتي في كل مكان. ففعليا بالنسبة لي شاعر برقابة منهن التنتين أنا على موضوعات التغذية أو موضوعات نقاش التغذية بشكل أساسي. بس بالنسبة لنا بتعرف في عندهم مدخل تاني، هم إنه ما بحصروا التغذية بمفهومه المفهوم العلمي أو بمفهوم التخصص فقط، بقدر ما إنه حتى بنقاشات الحلقات تبعتهم بخوضوا لمسارات اجتماعية سياسية اقتصادية. واللافت جدا حتى انت لما حكيت لي على قضية التخصص نوهت انه نبهت لي انه اذا بدك شيء على مستوى صحي او طبي فعليا لازم نروح باتجاه مختص. انه في مسار لافت، انا بحب في تقارب نوعية الضيوف هاي اللي عندها مسارات لافتة وعملت هذه النقلات من مكان لمكان او ربطت فعليا مساراتها. وشيء تاني انه حاليا بظرف الحرب والابادة احنا مش محتاجين حدا يعطينا معلومات طبية او نظرية او صحية حاليا بشكل عام، بقدر ما انه بدي اجابات طالعه من الميدان اليوم اللي هو فعليا ما عندناش اكسس عليه كبير يعني. ف شوف، أنا بدي أحكي لك إشي كتير كتير مهم، أنا هذا يعني زي ما باحكي لك أنا لإنه عايش تجربة تمام، يعني أنا اتعلّمته هذا اللي بدي أحكي لك إياه من خلال شغلي مع الأشخاص ذوي الإعاقة، لإنه أنا ابن القضية، أنا عندي إعاقة، مرات الشغلات بتيجي من جوا. أنا اليوم عندي قناعة في موضوع التغذية أو أي موضوع تاني له علاقة بدعم نفسي، أي مواضيع تانية. اليوم الجانب الطبي والجانب الصحي هو كتير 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 مهم إنه هو يوصّل للناس تمام، وأنا أبدأ أشتغل على مجتمعه. اليوم أنا عشان أحكي على توعية مجتمعية في موضوع التغذية، قد الدكتور قد ما كان هو بده يديني 1، 2، 3 أنا إيش لازم أعمل، يديني البروتوكول العلاجي، بده يعالج لي، ولكن عشان أوصل للناس وأبدأ أحكي مع الناس بالطريقة اللي الناس بتحب تسمعها. اليوم لمّا بدنا نحكي عن أكل تمام، مش يعني الدكتور مش حييجي يحكي للناس بمصطلحات طبية، اليوم الدكتور حينزل على المجتمع حيحكي للناس بالتوعية بأسلوب الناس بتحب، إنه يا جماعة خلّوا أكلكم متنوع، خلّيه في مجموعة من الألوان، لإنه هو الدكتور عارف
لو نزل على الميدان وحكى لهم شوية مصطلحات إنجليزي على شوية مصطلحات طبية، أنا نفسي بغض النظر عن المجتمع، أنا نفسي هاقعد أسأله طب إيش كيف يعني؟ وممكن لو حدا تاني خجلان ما يسأله، فبصفي التوعية هاي إحنا فقدناها. فدور الطبيب كتير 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 مهم في موضوع التغذية وفي مواضيع كتير تانية، إنه هو يساعدني أو إنه ياخد منّي اللي أنا بدي أوصّله له إياه. اليوم أنا بدي أعمل التوعية المجتمعية، بدي أحكي للناس في عنا مواضيع تغذية صار كتير مهم، موضوع فقر الدم صار كتير مهم، لازم ننتبه للأنيميا، لازم ننتبه لنقص الوزن أو لنقص الطول، في عنا شغلات إحنا لازم نفهمها. بدنا نعمل مجموعة من الفحوصات. هلأ هذا دوري كناشط مجتمعي أو دوري خلّيني أحكي مش طبيب، دوري إنه أنا أوصّل معلومة للناس. زي دوركم كصحافة، إنه أنتم دوركم تعكس القضية وتعري القضية، مش أنت اللي حتعالج، اللي حيعالج هو المختص، كان المختص دكتور نفسي، كان دكتور أخصائي تغذية، كان علاج وظيفي أو أي نوع من أنواع التخصصات التانية. فإحنا دورنا متكامل مع بعض، بس صحيح. الإشي المهم إنه ما لازم يكون عندنا تداخل عشان نقدر نفيد المجتمع. اليوم إذا أنا بدي أدخل معك بدي أحكي والله لازم ناخد الإبر ولازم ناخد مش عارف مين، بصفي الناس بدها تاخد مني ولا من الدكتورة اللي هي عمال بتشوفه في النقطة الطبية. طب المعلومات اللي بديها هي الصح، يمكن تكون هي الأسهل للناس، بس هي مش الصح، لأنه الصح هو لازم يروح للنقطة الطبية ويفهم من الطبيب بالضبط حالة ابنه أو حالة بنته إيش محتاجة 1، 2، 3 يبني عليه. يعني هو فعليا لسه هذه الحلقة فيها خصوصية تانية إنه طالعة من ميدان الميدان مقترحها لما تواصل معي الدكتور عمر سكر اللي هو ضيفي في تقارب في واحدة من الحلقات السابقة. فعليا هو عارف يعني شاف إنه في أهمية ميدانية موجودة ورجع وصلني فيك يعني واهتم جدا، مشكور فعليا لمساهمته ومبادرته ومساعدته في التنسيق. بس هو حرفيا في إشي خاص بكل إشي قاعد بصير بالإبادة على مستوى تعريفات، على مستوى نظري، على مستوى عملي، على مستوى ميداني. يعني انت حتى ممكن تشوف المختص النفسي اللي انا ممكن استضيفه هو كمان محتاج كمان اهتمام، وبلاقيش اهتمام، طبعًا. وبفتح لك سؤال فعليا انه في دائرة منقوصة من الاهتمام مثلا على مستوى كل الدوائر اللي موجودة، لانه في ظرف عام كبير مش مستثني منه حدا، وغزة محاصرة ما فيهاش تدخل. والنقطة الإضافية بعتقد عندي كتير اهتمام دائما، وهذا في مجال الصحة النفسية واليوم بالتغذية، انه عادة لما بيجوا فرضا بقيسوا الاكتئاب بيحملوا تشيك ليست من اوروبا، وبيجوا بقولوا فبيطلع شعبنا الفلسطيني 95% من شعب غزة مكتئب اكتئاب حاد فعليا. فانت لما بمفهوم الاكتئابات اللي بنشوفه بالسينما الناس بتكون دايرة بالشوارع، يعني بتلم ورق وبتلم بلاستيك وكأنه ما في حياة، ما في يوميات. ولكن بالنظر للمعايير اللي موجودة عندنا محليا بتلاقي انه اطبائنا والمختصين النفسيين والاكاديميين في مجال الصحة النفسية عملوا قوائم فعليا ومعايير خاصة فينا. ومن هذا الباب فعليا اليوم يعني لسه كمان يعني بجرب أفكر معك بصوت عالي بفهم سياقات التغذية، لأنه أنت اللي بتقول لي 2.5% بجوز بمكان تاني 80% يطلع، يعني على تشيك ليست مختلفة. هيثم، عادة بنحكى فعليا أو من المعروف أنه سوء التغذية بيأثر على النمو الجسدي والنمو العقلي. اوكي. لما حكيت معك تليفون لفتني شغله انك انت عملت مقارنة ما بين اللي هو حالك وحالة قصور النمو بمكان تاني، وقلت انت فعليا انه في اشي هون مختلف بس بذات السياق. ممكن تفهمني اول شيء المقارنة اللي انت سويتها؟ انا سجلت السؤال وقتها للمحادثة هاي يعني، وتخبرني فعليا شو الاثار العينية اللي ممكن تأثر على النمو الجسدي والنمو العقلي. لأ، هو عشان أنا أوصل لك لهاي المقارنة أنا بدي أرجع شوي لفترة قبل اوكي. زمان إحنا لمّا كنا نعمل فحص يعني خلال المؤسسات المحلية، فحص لسوء التغذية كان بيصير إنه بييجي الطفل بنعمل له فحص وزن، فحص طول. على فحص وزن وفحص طول بدخل على معادلات وعلى سيستم معين إنه قديش وزنه لعمره وقديش طوله لعمره، بناءً عليه الدكتور بيحط البروتوكول العلاجي اللي بده يكون لهذا الطفل. كمان بنعمل كان فحص الCBC عشان موضوع نعرف وين الأنيميا، عنده أنيميا الطفل عنده أنيميا والّا ما عنده.
اليوم اللي صار أنا ما عندي اللي هي الرفاهية إنه أنا يكون عندي ميزان ومقاس وطول في كل نقطة طبية وفي كل مكان. فالشريط المواك هذا كتير سريع وكتير خلص إنه هذا اللي هي خلّينا نحكي الفحص الأولي بيتم بناءً عليه بتاخد القرار. نيجي للحالة تبعتي، نوصل لهيصة. اليوم فحص الطول وفحص الفحص الوزن للعمر التدخُّل الغذائي بيكون إله زي ما حكيت لك، بيكون من خلال البروتوكول اللي انعمل من خلال الأخصائيين والاستشاريين على موضوع التغذية. بنحكي على 4، 6 شهور بيبدأ الطفل يرجع للوضع اللي هو الطبيعي المعياري اللي بيتقارب بين وزنه مع تمام؟ هذا لأنه بيكون فعليًا في نقص في التغذية اللي أخد. ولكن اليوم لمّا نيجي لهيثم، هيثم already مولود بقصر قامة، أنا هين بسطت جيل، أنا لو بدي أضل آكل لبكرة تمام، وإيش كل أنواع الأكل اللي حاكلها، أنا عندي قصر قامة. هذه نقطة واحدة، هاي مش إنه إشي علاجي أنا بدي أروح. هلأ برّا ممكن يصير في حقن شوية هرمونات، بيكون في بعض العمليات اللي إلها علاقة بالإيدين أو بالرجلين، هذا أنا باحكي إشي مش يمكن الدكاترة يحكوا لي لأ، بس أنا باحكي على إشي العروض اللي انعرضت عليَّ عشان إنه يعني تتحسن أموري بين قوسين. إنه أنا إجت علي عروض إنه إحنا ممكن يكون في باركب لك جهاز في عضمات عظم الفخذ أو في إيديك بتصير في بنطوّل ل5 ل10 تمام؟ هلأ التغذية لأ، التغذية إنه الطفل ما عنده الغذاء الكويس لعمره ولسنه، ما كان بيوصل للحصص الغذائية اللي المفروض إنه ياخدها، هذا أثّر على وزنه وأثّر على النمو تبعه، وأثّر على بعض المهارات اللي عنده. اليوم لمّا نحكي في مهارات إلها علاقة بالإدراك، هذا بناءً على نقص مجموعة من الفيتامينات اللي بتكون موجودة في بعض الأكل، في الفاكهة، في الخضرة، في التنوع الغذائي اللي موجود هذا اليوم بطّل موجود. صفّي التدخُّل اللي بيكون مع طفل اللي عنده سوء تغذية مش genetic مش إنه هو مولود بإعاقة تمام، هذا التدخُّل بيكون العلاج معه بيكون كتير سريع، يعني أنا بادخل للfollow up وللمتابعة مع الدكتور من 4 ل6 شهور بيبدأ خلص يعطيك العافية أمورك تمام، نرجع نعمل له reassessment قبل كنا نعمل له ممكن بعد شهر نعمل له زيارة هيك منزلية ناخد طوله ووزنه مرة تانية نتأكد إنه هو أموره التغذوية ماشية تمام، ولكن في حال كان genetic حيكون الوضع شوية مختلف لأنه خلص ما بيسكتش. طيب هلأ بدي أحكي لك شغلة مهمة على موضوع التوعية اللي هي إلها علاقة زي ما أنت توا حكيت إنه أنا كيف بدي أعمل للمجتمع، بدي بوعي تغذية وفي نفس الوقت أنا ما فيش عندي يعني زي لمّا نحكي لأخصائي الدعم النفسي ومحتاج دعم نفسي. اليوم إحنا عمّال صرنا المعلومات نحاول اللي بنقدّمها هي المعلومات اللي علاقة بالمتطوع، يعني أنا ما باقدرش أحكي لعيلة بوضعها الصعب وهي موجودة ناس مش في مكانها، وممكن تكون في خيمة تمام، وهُم ما عندهم مصدر دخل وأجي أقول له إنه أنت لازم تدّي ابنك أو بنتك تكون في لحمة وفي فاكهة وفي مش عارف مين، وalready هذه الشغلات مش موجودة في فأنا باحاول المعلومات اللي تكون عنده هي المعلومات اللي يقدر فعليًا يستخدمها من الموارد المتاحة في في المجتمع أو في السوق المحلي اللي موجود، وهذه كمان بتدّي الصراحة جهد أكتر على الأخصائيين التغذويين اللي موجودين في الميدان اللي هم دايمًا بيحاولوا يطوّروا من معلوماتهم ويطوّروا كيف ممكن نستخدم الموارد المتاحة لنخدم العيلة ونخدم الأطفال. طب هيثم، بخصوص التأخر الجسدي والعقلي، في سكيل أو في معيار ما ممكن عشان بيساعدنا نفهم؟ مثلا أنت حكيت على قضية الطول في حالتك اللي هو كان في عملية ما من 5 ل10 سنتي، هل بالظرف اللي احنا بنعيشه اليوم على مدار السنة هاي ممكن تعطيني أي إشي، أي مؤشر بقول إنه مثلا بعد سنة رح يأثر على الطول بهذا الشكل، رح يأثر على الوزن بهذا الشكل، الحجم، العقل؟
خلّيني أنا أدّي لك كان الaverage عندنا في تجربتنا قبل العمل. لمّا كنا نحكي على طفل مثلًا يكون عنده نقص وزن، من خلال البروتوكول العلاج التوعية والتوعية اللي كانت بتصير خلال مرحلة المتابعة تبعته، إحنا كان ممكن بيزيد وزن الطفل من 4 ل5 كيلو، ممكن بيزيد طوله ده 10 11 سنتي. هلأ إيش البروتوكول المتابعة اللي بيكون موجود؟ قبل الحرب كان في عندنا حاجة اسمها كنا نعمل حاجة اسمها اللي هي جلسات الطبخ. جلسات الطبخ كنا نعملها داخل المركز، بنعلّم الأم كيف تستخدم الموارد المتاحة وكيف تطبخ أكل صحّي وسليم كمان كنا نوزّع حصص غذائية للطفل، هذا عشان يومة ما يروّح على البيت خلال الشهر اللي هو بيكون بيعمل متابعة كل أسبوعين بييجي عندنا، بس خلال الأسبوعين هاي تكون كمان الأم موجودة عندها الحصة الغذائية تبعة الطفل اللي تعمل له فيها الأكل الصحّي والأكل اللي فيه خلّينا نحكي البروتينات عالية وبعض الفيتامينز عالية. هذا كمان إلى جانب الMulti vitamins اللي كنا إحنا بنقدّمها للأطفال والحليب، كان بياخدوا خلال الشهر تمام، بياخد يا multi vitamins أو بياخد حليب إذا كان عنده نقص إذا كان عنده أنيميا نقص دم تمام، هذا كله خلال ال3 شهور إحنا ممكن نسبة الهيموجلوبين تبعته تطلع 4 ل5 درجات، الطول يزيد 4 5 كيلو، ال عفوًا الوزن، الطول ممكن يصير في عندنا يعني تطور 10 ل11 سنتي مع الأطفال اللي إحنا بنشتغل عليهم. أوكي. بما يخص الآثار النفسية، يعني فاهم أنا إنه في إشي مادي واضح جدًا كبير بيأثّر وواضح لنا فعليًا الأثر المباشر سواء بالقلق، بالاكتئاب أو الحالات النفسية المختلفة، بس بحالة سوء التغذية هل بتعزّز أو بتتسبب فعليًا كمان في إلها تبعات نفسية مباشرة؟ وعشان أكون صريح معاك إحنا كان التوعية اللي إحنا بنعملها كانت أكتر ما بتروح للجانب النفسي، إحنا كنا نعمل التوعية ونقيسها على قديش مدى تطور معرفة الأم في إنه تقدر تكتشف إنه ابنها عنده سوء تغذية بشكل مبكر والّا لأ، تقدر تكون صارت فاهمة إيش هي الخطوات العلاجية أو إنه الحماية لأولادها من سوء التغذية. كان عندنا الصراحة دايمًا في فجوة في موضوع في موضوع الدعم النفسي للأطفال اللي عندهم سوء تغذية، كان هذا جزء منه كان بناءً على الموارد المتاحة كانت عندنا أو عند الشريك أو بناءً على بناء القدرات اللي موجودة، ولكن كانوا الأخصائيين اللي موجودين يجتهدوا إحنا يعني من خلال عمل بعض مساحات اللعب اللي موجودة في هذا المركز. كان واحدة من الأطفال يعني من الاقتباسات اللي أنا كنت دايمًا باسمعها، إنه كان دايمًا الطفل إنه بيحكي إنه أنا ليش باقدرش آكل كل أنواع ما كنتش قادر أوصل إنه آكل لكل أنواع الطعام، كان دايمًا إنه يمشي بالشارع يكون مش قادر يشتري هذا الأكل، يطلب من أبوه إنه مش قادر يعني إنه نفسه بالفاكهة، مش قادر أبوه يجيب له، نفسه باللحم مش قادر أبوه يجيب له، فهو بيحكي إنه بعد ال3 شهور من المتابعة لمّا بدأ ياكل لمّا بدأت التنوع والحصص الغذائية تتنوع معه، وبدأ يصير في سبب من الوصول للحمة وللخضرة وللفاكهة، حكى قديش إنه هو انبسط، يعني قديش إنه هو زمان كان بياكل بس عشان حاسس حاله ضعيف، واليوم هو صار بياكل لأنه هو مبسوط إنه بياكل عشان في حاجات متنوعة على الطاولة مبطل نوع واحد. هذه كانت واحدة من الشغلات اللي كان طفل عمره 5 سنين وهو عمّال بيحكيها، هو مبسوط كتير إنه اليوم بياكل ألوان مختلفة وأنواع مختلفة.
أوكي، يعني أنتم فعليًا ضمن سقف الحصار وضمن سقف نقص المواد الغذائية بتحاولوا قدر الإمكان تخصصوا المعادلات العلمية المثالية المعروفة لوضع مثالي، وتحاولوا تلاقوا بدائل لإلها أو تخصصوها فعليًا. بالضبط، حتى الشريك من المجتمع بيحاول من خلال الروابط المجتمعية الأخرى، من خلال المؤسسات الدولية الأخرى، بيحاول ينوّع من المساعدات اللي هو بيقدّمها. اليوم إحنا يعني زبدة الفستق هاي بتكون جزء أساسي لأنه هي المكمل الغذائي وهي العلاج. كمان في السلات الغذائية اللي عمّالة تتقدّم بتكونش بس مُعلبات فقط، لأ بتكون السلات الغذائية لها علاقة عفوًا بتكون داخل فيها مثلًا زيت زيتون، الدبس، اللي هي الشغلات اللي بدها تقوي فيها شوية خلّينا نحكي من الvitamins والمكملات اللي بتساعد للطفل إنه يسرّع بعملية علاجه. أوكي. بينفع تعطيني بدائل في وضع مثالي كان يفترض الطفل ياخد هذه الجزئية أو هذا المكون، اليوم عم تستبدلوه بهذا المكون؟ هو بدائل اللي هي الحصة الغذائية المتكاملة، كنا نحكي على حصة غذائية متكاملة فيها زيت زيتون، فيها دبس فيها عفوًا فيها دبس، فيها عسل كمان هو بيكون، فيها رز، فاصوليا، عدس. اليوم إحنا عمّال بنحكي في زبدة الفستق، زبدة الفستق هذه إجت بدل الMulti vitamins و والفيتامين اللي هو الشراب اللي عمّال بيشربه، لأنه اليوم بطّل متوفر، وإذا قدرنا يعني وإذا بدنا نجيبه من برّا حياخد وقت كتير، وهو بيستنى على المعبر عقبال ما يدخل وكل الإجراءات هاي. فاليوم بنحكي بديل إلها صارت زبدة الفستق. عشان أكون صريح معك، في حال كانت المعابر مسكرة وبطّل في أغراض بتفوت، إحنا ما فيش عنا بدايل. يعني موضوع المُعلّبات بنحاول. أنت اليوم بتحكي على إلنا أسبوع تقريبًا في عندنا أزمة كبيرة بالطحين، وإحنا شعبنا بيحب عفوًا يعني الخبز في كل، يعني بيدخل في كل الوجبات. تمام. إحنا بنحكي على تقريبًا آآ والله يعني بنحكي على أسبوع لأسبوعين صار في عندنا أزمة بالطحين. قبل الأسبوعين كان في الطحين اللي هو كان إله في عفوًا مسوّس وكان خربان نتيجة الوقت الكبير اللي كان موجود فيه على المعبر، والشمس اللي كانت بتضرب فيه، فلمّا دخل كان في شو اسمه. لكن فعليًا اليوم أنت بتحكي على مخابز وقفت. اليوم سعر كيس الطحين 400 و500 شيكل إذا لقيته، مقارنة ب80 شيكل أو 70 شيكل كان قبل 4، 5 شهور، ووصل لفترة كيس الطحين ب5 شيكل. فأنت بتحكي على التضخُّم السعر بشكل كتير سريع، بشكل كتير عالي. اليوم الأسر مش حتقدر. شوف، اليوم ما فيش عندنا أسرة موجودة لحالها نفس الزمن اللي هو الأب والأم والأطفال. اليوم أقل بيت في عنده 10، 11 لأنه هو مستضيف عيلة كاملة. أو الأب صار مستضيف أولاده وبناته، صارت العيلة الممتدة موجودة في مكان واحد. فكيس الطحين اللي كان ممكن يكفي عيلة لمدة مثلًا أسبوعين، اليوم أنت ما بيكفيهاش لمدة أسبوع، وفي صعوبة للوصول. أوكي. من مكان تاني الحديث عن نقص الفيتامينات، نقص المعادن فعليًا بيأثّر بشكل مباشر على أو بيأدي فعليًا أو في له تأثير على كل فكرة الأمراض المزمنة. نشوئها، تعزيزها. ممكن هون تطلعني أكتر على هذا الجانب بالحالة اللي أنتم موجودين فيها أو اللي بتشوفوها؟ أنا هاحكي لك عن تجربة شخصية. أنا في البيت في عندي مريضة يعني ناس مرضى سُكّر، عندي ناس مرضى كانسر، وعندي ناس زرعة قرني. تمام. يعني بنحكي على زراعة عقار. 3 أشخاص مختلفين ب3 أمراض مختلفة.
اليوم بنحكي على أقل إشي القطرة المرطبة للعين. تمام؟ قطرة مرطبة للعين للسيدة ذي زرعة قرنية، وأنا كمان مثلًا باخد لأنه أنا عندي برضه جفاف قرنية، فأنا باحتاج آخد القطرة المرطبة. أنا فعليًا إلي 3، 4 أسابيع بالُف على الصيدليات وعلى بعض النقابات الطبية، فيش قطرة مرطبة. تمام؟ مريضة الكانسر نفس الإشي، دوا الغدة مش متاح ومش موجود. هلأ آآ أسباب كتيرة، ممكن نحكي على صعوبة دخول الأغراض على ال على المعابر، بس يمكن أكتر بيفرضونا أكتر للناس اللي هي متخصصة بوزارة الصحة أو الدواء، هي مطّلعة أكتر إيش أنواع الأدوية اللي مسموح إلها تدخل أو مش مسموح إلها تدخل. أنا ما عندي هاي البيانات، بس أنا باحكي لك على تجربة أنا عمّال باعاني منها لأمراض السُكّر وأمراض الكانسر. إحنا بنحكي على إلنا يعني أكتر من شهر ما فيش بندوّر على الدوا. مريضة الغدة اللي هي قريبتي تحكي على إنه بدأت تقلل من الجرعات اللي هي بتاخدها عشان تحافظ إنه أطول مدى ممكن تضل هذه الحبوب معها، فهي بتقلل الجرعة صارت تبعتها، بدل ما هي حبتين صارت تاخد حبّة عشان بدل ما يقعد الشريط معاها ممكن 15 يوم يقعد معاها شهر، إذا كان بيقعد معاها شهر يصير بيقعد معاها شهرين، بس هذا كمان بينعكس على الحياة اليومية إلهم. اليوم بتحكي على صف مريض وغدة بصفي موضوع ال الجسم نفسه بطل قادر يتلاقى، اللي هو لمّا يكون ماخد العلاج تنظيم الغدة. مريض السكر نفس الكلام، موضوع الدوخة اللي عمّال بتصير معه بشكل دوري، وهذا له علاقة بنقص العناء. هذا اللي بتحكي أنت على ناس موجود أصلًا عندها أمراض مزمنة فتعزّز الإشي أكتر وكيف عم بيعانوا. بحالة الأطفال الشريحة العمرية اللي هلأ أنا وياك مركزين فيها من 10 شهور ل6 سنين، عم نحكي فعليًا إنه زيادة فرص على سبيل المثال أمراض العظام، فقر الدم، بالبروتوكولات أو بالسياسات اللي أنتم ماشيين فيها، قديش ماخدين هذا الحكي بعين الاعتبار أو قديش بتواجهوه كمان؟ خلّينا نكون صريحين. تمام؟ زمان أنا باحب كتير قبل إنه مع الحرب كل سؤال آه، بتأكد لي إنك بدك تكون صريح معي، بس باشِك بالسؤال اللي ق قبله قديش كنت صريح. قب قبل الحرب إحنا كنا نحكي على 3 شغلات من سوء التغذية، نحكي على نقص وزن، نقص طول، نحكي على أنيميا، نقص دم. تمام؟ اليوم بنحكي لأنه كان الأدوات والموارد متاحة، بنعمل فحص CBC، بنعمل بالميزان، بنعمل اليوم بس إحنا كنا موجودين في مركز صحي، موجودين في مراكز فيها كل الإمكانيات، فيها الsystem موجود، بييجي الطفل، بتكونش الأعداد الضخمة اللي موجودة حاليًا. اليوم عشان إحنا نقدر يكون سرعة استجابة مع الأطفال، إحنا عمّال بنستخدم الأمواج. الأمواج بتدّيني بس سوء تغذية شديد ومتوسط والّا ما عندكم سوء تغذية. تمام؟ هلأ في بعض المؤسسات تشتغل إنه بعد ما المواكب يطلّع إذا كان في عنده سوء تغذية حاد أو متوسط، بتقول له زي ما حكيت لك اللي هي زبدة إحنا بنسميها زبدة القصيرية، حاجة اسمها الرطب أو الLance، بياخدوها وخلص، بياخدها الطفل وبيروّح. إحنا عمّال بنحاول إنه لأ، خلال عملية المتابعة نرجع نعمل فحص طول ووزن على الأقل عشان يبين لي قديش في أنا عندي مش بس سوء تغذية شديد ومتوسط، لأ أنا قديش في عندي ناس وزنها على عمرها وناس طولها على عمرها. كمان حاليًا في الحرب الصراحة ما بنفحص، كنا نفحص بين العظام اللي هو مرض الكسح، هذا قبل. إمم. لأنه في نسبة من الأطفال كان يبين إنه موجود عنده من خلال بعض الفحوصات كان يبين إنه في عندهم كسح، اليوم إحنا ما بنقدر
ما بنعمل هذا الفحص، لإنه زي ما حكيت لك الاستجابة الأسرع اللي اليوم الطفل المعني فيها إنه نوصّل له للعلاج، ونحاول نطلعه على الborderline اللي هو يكون normal، يكون قادر يوصل للعلاج تبعه، تمام، وللغذاء تبعه. فعشان السرعة وعشان الأعداد الكبيرة اللي موجودة، أنت بتحكي على إمكانيات بدنا بالصف، بدنا مختبر وبدنا غرفة وبدنا كتير حاجات، هذه اليوم مش موجودة في النقاط الطبية، عمالة بتنعمل في خيم. إحنا اليوم كيف بنشتغل؟ موجودين في 9 نقاط طبية موجودة في المنطقة الوسطى وفي الجنوب، في المنطقة الوسطى اللي هي دير البلح والصلاة والمغازي، وبنحكي على منطقة خان يونس، مواصي خان يونس ولقاح. اليوم عندنا الطاقم موجود جوا الخيمة، بيعمل فحص للمواطن، وكمان عندنا متطوعين بيروحوا للناس اللي حوالين النقابة الطبية أو حوالين هذا المخيم أو المدرسة. فلو بدنا نعمل البروتوكول اللي قبل حيكون حناخد وقت، مش حنوصل لهذا العدد. أنا باقدر أديك بشكل سريع إحنا وصلنا من 15/8 على قد ما شو من 15/8 ل31/10 قدرنا نفحص 22,000، قدرنا نفحص 5000 سيدة وامرأة حامل، قدرنا نفحص حوالي 1100 من الأطفال والكبار اللي هم الناس اللي عملوا عمليات وبعد عملية الإسنان. بتعرف بعد العملية هو محتاج غذاء عشان يرجع يكتسب صحته طبيعي. إحنا فحصنا 1116 تقريبًا حالة ما بين أطفال وكبار، اللي هم الناس اللي عاملين عمليات وصار عندهم سوء تغذية. فاليوم 22,000 طفل انفحصوا في شهرين. هذا لو أنا بدي أتبع إنه أنا بدي أعمل CBC، بدي أعمل حسبة فحص وزن، أقدر أيسر ل22 طفل. إحنا بالوضع العالي كنا خلال السنة كلها نقدر نوصل تقريبًا ل8000 طفل، ما بين إنهم هم بيجونا على المراكز أو إحنا بنروح لهم من خلال جلسات التوعية إلهم لأهالي في المدارس أو في رياض الأطفال. فأنت شايف الفرق كيف؟ أنا باحكي لك إمم. على السنة 8 شهور مع شهرين نحكي على 22,000. أوكي. كمان هيثم من مكان تاني بقعد بسمعك بتحكي على نوعية غذاء ما توفر، يعني هيك بس جزء من ما توفر، وخاصة العبوات أو المساعدات اللي بتيجي فعليا أو الحصص الغذائية بكون فيها أكل فيه سعرات حرارية كثيرة، بس كمان القيمة الغذائية ممكن تكون قليلة. فاعتماد الأطفال فعليا على هذا الغذاء أو نوعية الأكل اللي سعراته الحرارية عالية بيؤدي لسمنة، بيؤدي لأشياء أخرى كمان، صح؟ هلأ شوف فعليًا الوصلات الغذائية اللي عمّالة بتيجي يعني خلّيني أكون واضح مع نفسي إنه بتيجي 90% منها يعني بتكون معمولة standard لعيلة، تمام؟ فهي بتكون عبارة عن مُعلبات، مرات بتكون في بعض يعني حسب مين برضه هذا مين المؤسسات اللي عمّالة بتقدم. تمام، بس أنا بنحكي على الطرود تبعة الWF مثلًا، بيكون فيها حلاوة، بيكون فيها مُعلبات، بيكون فيها بيكون فيها مرات رز، تمام، وممكن علبة زيت قلي بناءً على تغيُّر زي ما حكيت لك بناءً على قديش الموارد المتاحة عند المؤسسات تعمل هذه السلة الغذائية. لم أدخل قديش أصلًا هي موضوع المُعلبات على المستوى البعيد، قديش هو بده يعكس عليَّ أمراض. إحنا اليوم نحكي على مُعلبات أوكي فيها عناصر غذائية عالية، بس برضه فيها مواد مشبعة، وهذا ممكن يعني كان في بعض الدراسات بتحكي إنه الأكل المُعلبات بشكل كتير كبير ممكن يعمل بعض الأمراض التانية. لكن قديش هذه ليش موجودة؟ كان سؤال لحدا من اللي بيشتغلوا في مؤسسة المطبخ العالمي، إنه كيف بتعالجوا هاي القضية؟ حكى لأ، اليوم إحنا المُعلبات هي سهلة الاستخدام، سهلة وآمن للتخزين في الوضع اللي إحنا موجودين فيه، وكمان وصولها سريع. اليوم لمّا أنا باحكي إنه
فيش غاز طهي. أنا لمّا بدي أدّي له أغراض بده يطبخها وين بده يطبخ، تمام؟ فبصفي المُعلبات هذه بتساعد. آآ هلّأ نيجي موضوع الأطفال كيف بنساعد في هذا الموضوع؟ على طول أخصائيين التغذية اللي موجودين بنقاطنا وفي المؤسسات التانية بيبدوا يساعدوا الأهالي إنه إيش ممكن تعمل إيش مع إيش، إيش المكون اللي ممكن تدخله مثلًا إنه اليوم تعمل فاصوليا بصفي بديهم زي جدول غذائي لمدة أسبوع إنه إيش الحاجات اللي أنت ممكن تطبخها عشان تساعد في التنوع اللي بيصير عند الطفل. فهمت كيف؟ بس فعليًا مش كل الأطفال ممكن يوصلوا لكل أنواع السلات الغذائية اللي عمّالة بتتوزع، ممكن في ناس مثلًا في يعني أنا بدي أجيب لك إياها بطريقة كتير أبسط. إحنا في عندنا في بعض الأوقات طبعًا إحنا بنحكي بناءً على عمليات السرقات اللي بتصير على المعبر، بكل سهولة في عندنا سلات غذائية بتنباع ب20 شيكل، سلات غذائية بتنباع ب100، سلات غذائية بتنباع ب300 أو ب4. عاد إلها علاقة بإيش المكونات اللي فيها، يعني في سلات غذائية بيكون فيها سكر، بيكون فيها طحين، بيكون فيها عسل، بيكون فيها زيت زيتون، زيت ذرة للقلي مع المُعلبات اللي موجودة، تمام؟ في سلات تانية بتكون فيها بس فقط مُعلبات وحلاوة والبسكوت البسكوت المطعّم بالفيتامينات أو البسكوت اللي فيه التمر، هذا اللي بتساعد إنه يكون فيكِ الطاقة بيدّيك سعرات حرارية وطاقة. طبعًا هذه للأطفال بتكون كتير ممتازة. يعني إحنا كمان الأطفال اللي من عُمر 5 سنين ل10 سنين، لإنه استجابة جسمهم للزبدة بتكون مش بنفس سرعة الاستجابة للأطفال من عُمر 6 شهور ل5 سنين، فبنعوّضهم بالبسكوت اللي هو مدعّم بالفيتامينات أو البسكوت المدعّم بالتمر. الناس اللي عندهم سوء تغذية شديد بياخدوا بياكلوا علبتين بسكوت باليوم، باكيتين يعني بسكوت باليوم. سوء تغذية متوسطة بياخدوا باكيت. وهذا البسكوت يعني كمان طعمه يعني إنه مقبول زي هيك ممكن أي حدا ياخده حتى لو كان ما كان عنده سوء تغذية لأنه هو أصلًا مدعّم بالفيتامينات وبالعناصر ال الغذائية المختلفة. هذا كمان بيساعد إنه الطفل يكون ماخد عناصره وماخد عنده العناصر الغذائية من أكتر من مصدر. مش بس أكل، مش بس زبدة عشان ما يفكّر إنه هذا موضوع علاجي، لأ، شوية باغطّي بسكوت، شوية بسكوت تمام، فالتنوع هذا خاصة للأطفال بتعرف الأطفال بيحبّوا الحاجات الحلوة، فأنا اليوم لمّا أدّي له البسكوت باشجعه، غير لمّا نقول له إنه لأ هذا علاج، بصفّي لأ أنا مش مدّيها لك علاج، هذا البسكوت كُله كل يوم، كويس إلك، فهو بينبسط إنه هو ماخد بسكوت، عرفت كيف؟ فهذا إشي كتير كمان بيساعد إنه أنا اديته شيء مش أكل، مش ما أعتبره علاج، لأ هو حاجة من الحاجات اللي كان زمان يشتريها من السوبر. هيثم، أنا واضح لي إنكم أنتم بتسلكوا أموركم بما تيسر، يعني باللي موجود في السوق. طبعًا. بس في نقاش كان بيكون على قضية المواد الحافظة تحديدا، على قضية أنه مثلا في حلقة مع الدكتور عبد الرؤوف المناعمي على موضوع الأمراض والأوبئة، كان أشار فعليا أنه بكل إحنا إلنا سنة بناكل عبوات، يعني عفوا بناكل مواد حافظة أو بناكل معلبات مش عبوات. ففعليا على مدار هذه الفترة كلياتها تحديدا بحالة شريحة الأطفال اللي بنحكي عليها واللي أنت إمم. قاعد بتقولي بنعطي بسكوت، بنعطي زبدة، بنعطي معلبات، بنعطي كذا، في أشياء تانية متوقعة لقدام نتيجة الاعتماد على هذا النوع من الأغذية في المستقبل رح يشوفوها الأطفال؟ هلأ هذا فعليًا اللي بيجاوبنا عليه دكتور، أوكي. لأنه أنت بتحكي على وضع صحي للطفل نتيجة هذه المكونات اللي موجودة بالمعلبات. بس أحمد عشان يعني خلّينا نكون واقعيين تمام، أنا اليوم لو ما اديت معلبات، إحنا في فترة من الفترات المعلبات ما كانت حدا بيدوّر عليها، يعني أنت كنت تشتري 20 علبة بازيلا تشتريها ب2 شيكل، لأنه كان في السوق كان في خُضر، كان في كان في لحم، كان في دجاج، تمام، فأنت كنت قادر تعمل هذا التنوع.
بس اليوم إذا لقيت علبة البازلاً ب7 شيكل فأنت بتكون يعني أمك دعيان. إمم، عرفت كيف؟ من زمان إحنا ما حدش كان بيدوّر عليها. اليوم وأنا باحكي زمان مش زمان قبل الحرب، لأ زمان بنحكي من أشهر قصير. اليوم أنت لا عندك يعني التفاح المرّة قبل أسبوعين دخل كان إله 3 4 شهور مثلًا، وأنت بتحكي على الكيلو 40 50 شيكل. طب مين بده يقدر يجيب تفاح بوضع لا في شغل عند الناس ولا في معاه سيولة ولا في المساعدات اللي كانت زمان بس بعض كل العائلات تاخد من إمم. الشؤون من وين بده يجيب؟ أقول لك شغلة، أنت اليوم عشان تعمل صحن سلطة تمام؟ أنت عشان تعمل صحن سلطة بدك زيادة عن 100 120 150 شيكل، صحن سلطة مش لفرد، لمّا نحكي لعيلة مكونة من 4 ل5 أفراد. تحكي على البندورة الكيلو البندورة اللي أنت زمان كنت تاخده ب4، 5 شيكل اليوم 25 25 شيكل مرات 35 ومرات 40 وفي مرات بيوصل 80 شيكل. طب مين عيلة بتقدر تجيب مكون فيه 4، 5 حبات من الخضرة بيعمل لي 40 400 500 شيكل تمام؟ بالمقابل أنا ممكن أعوّض برز ومعلبات مثلًا تعمل لي أكلة فاصوليا أو بازلاّ تكون ب50 شيكل، هين بصير الموضوع مش إنه أنا ما بدي أدّي مُعلّبات، أنا مش يعني مش بكيفي صوت، يعني أنا لمّا أحكي لك إنه الناس إلها 4، 5 شهور 4 عفوًا إلها أسبوعين 3 عمّال تدوّر على رغيف خبز تمام، عمّال بتدوّر على رغيف خبز أنا ما فيش بحال. الأفران المجتمعية اللي عمّال موجودة بطّلت قادرة لا فيش عندها طحين، بطّلت قادرة تخبز كمان للناس. لأ أنا واضح لي بس كمان عشان يعني يعني بس عم باسأل إشي نقاشات موجودة اليوم جانب منها بيتم إنشاء مواد عليها يعني، لعكس قديش المستوى الصحي اللي موجود بشكل عام في غزة، ونقاشي مش نقاش نقدي على إنه ليش بتقدموا علب مش لازم تقدموا علب، مش من هذا الباب أنا يعني، بالعكس بديت الحوار بفكرة إنه كان في هنالك مسلمات وcheck list عند كل حدا بكل مجال، بحالة غزة سقطت وصار في تخصيص لكل شيء يعني. في كمان اتفضل. في نقطة أنا كمان خلّيني أحكي اتذكرتها في هذا الموضوع. اليوم إحنا في عندنا تكيّات، تكيّات اللي هي بتوزّع أكل مجانًا للناس تمام؟ التكيّات أصلًا يعني بتعمل الأكل والرز وهو جزء منه يعني مش بيكونش فريش، يعني برضه بيكون بيستخدموا فيه حسب ما إحنا يعني فهمت من بعض المؤسسات وسألت بعض الأشخاص إنه already يقولوا لمّن يعمل بازلاّ أو الفاصوليا ما هي بتكون معلبة، بتكونش تمام؟ إمم. بس بتكون إنه على الأقل بتكون مطبوخة كاملة، خلّينا نحكي مطبوخة بشكل كتير كبير ومغلية والأمور تمام، بس في بعض الشغلات التانية محتاجة تخزين، تخزين اليوم أنت بتحكي على تلاجة، ما يعني ما فيش المجال إنّك أنت كمان تخزّن، جوا هي أنا اليوم بدي أعمل يعني اليوم إحنا بدنا نتغدى تمام، الأكل إذا زاد فعليًا مش يعني حيضلّه موجود معي للمغرب، يعني لقيت شوية الجو بارد فممكن نحافظ على الأكل إنه ما يخرب، بس لمّا كنا نحكي على الصيف فيش حاجة اسمها أكل بيبات لتاني يوم، زمان كنا نحط التلاجة اليوم ما فيش أكل بيبات لتاني يوم، بيبات لتاني يوم معناته مع الشوب اللي موجود ومع حرارة الخيمة وحرارة الجو، أنت بتحكي الأكل إذا ما اتاكل خلص، فبرضه هذا جزء من المشكلة. إمم. إذا بدي أرجع لورا فعليًا على الصيف والشتا، قديش شُفت إنه في حالة انتشار لأمراض عادةً كانت بتكون محدودة أو أكثر محدودة مقارنةً بالوضع اليوم، زي شو؟ تحديدًا عن شريحة الأطفال، بما إنه مرقنا بصيف آه. وشتا وراجعين على شتا هلّأ يعني. هلأ إحنا عندنا شوف موضوع الإسهال بشكل كتير كبير إله علاقة بموضوع البُنى التحتية تبعة عفوًا المجاري، تمام؟ اليوم أنت بتحكي على بُنى تحتية فعليًا اتدمّرت،
بتحكي كمان على في صار تجمعات، الناس صارت موجودة في مناطق هي مناطق زراعية، يعني أنت ما كانش فيها البنى التحتية اللي زي لمّا تحكي المدينة أو المخيم اللي هي أصلًا فيها عنابيب مجاري وفيها تحت فيها شغل كامل، اليوم تحكي على مناطق زراعية. فال الصرف الصحي اللي بيكون موجود مش بالوتيرة تبعت، هذا رقم 1. رقم 2 وهذا كتير مهم ودايمًا البلديات في موضوع ترحيل النفايات. اليوم موضوع ترحيل النفايات زمان كانت تترحل على مناطق، حاليًا ما فيش حدا بيقدر يوصل لها، وعشان يوصل لها بده تنسيق ومش دايمًا تتوثّق. فصار في بعض التجمعات وبعض الشلاترز اللي موجودة صار في عندها كمية مخلفات وعفوا نفايات صلبة بشكل كتير كتير كتير. هذا بيعمل لنا أمراض إلها علاقة بالأمراض الجلدية، وهذا انتشر بشكل كتير كبير. التهاب الكبد الوبائي الهيباتيتس اللي انتشر بشكل خرافي، وأنا واحد من الناس أنا انصبت نتيجة تمام. رقم 3 كان وهذا اللي اكتشفتها وزارة الصحة مع منظمة الصحة العالمية شلل الأطفال، إمم. وإحنا صار في حملات للتطعيم ولا خلّينا نحكي في المنطقة الوسطى والمنطقة الجنوبية صار في اللي هي الجرعة التانية للتطعيم، ولكن إخوتنا في غزة في محافظة غزة في محافظة شمال غزة فعليًا ما أخدوا الجرعة التانية نتيجة إنه سمحوا ما سمحوش إلهم يعدّوا، ففي جزء كبير من الأطفال ما قدر ياخد الجرعة التانية للوقاية من شلل الأطفال. فعندنا أمراض جلدية بشكل كتير بتحكي على أمراض جلدية مش حبوب. يعني أنا باشوف الأطفال بتحكي على حرق يعني الحبوب تحولت لحرق. هلأ صار في انتشار كتير لموضوع الفئران وللحشرات، تمام، وهذا أثّر على صحة الأطفال. فاليوم بنحكي هذا قديش له مربوط بالتغذية، مربوط كتير. أنا اليوم بدي غذاء، تمام، بدي أكل وبدي اللي هي السلات الغذائية، بس بالمقابل قديش في مَيّة نضيفة للشرب، وقديش إمم. العيلة بتقدر أصلًا توصل للمَيّة بتاعة الشرب مش بتاعة الغسيل. وقديش كمان في مناطق قديش المكان اللي هم فيه نضيف بناءً على زي ما حكيت لك، إذا المربى تبعه نضيف، الروايح الكريهة من النفايات الصلبة اللي بتكون على باب الshelter على باب المخيم من برّا أو ما في الشوارع، ما هذا كله بيأثر. المياه العادمة اللي بتكون بين الشوارع بين الخيام. في خان يونس يعني اجتهدت البلدية على وإنه دايمًا بتعمل محاولة للتصريف، بس أنا باحكي لك في المنطقة تبعتي انعمل تصريف 3، 4 مرات. اليوم الصبح طلعت في شوارع مسكرة لأنه في برك صار. طبعًا هذا نتيجة حاجتين، أنت عندك في زيادة سكانية في المناطق هاي بناءً على عمليات النزوح المتكررة اللي عمال بتصير وبتضغط كل الناس في مناطق معينة، وكمان البنى التحتية اللي يا إما مش موجودة أو اتدمرت نتيجة الاستهدافات المتكررة. يعني أنتِ قاعد بتقول لي أصلًا إنه النقص الغذائي العام أصلًا بيؤدي لسوء تغذية، بتقل المناعة، بس بالمقابل فعليًا أنت مهما حاولت إنك تغيّر من الواقع بتغيّر لمستوى طفيف، لإنه مسببات أصلًا الأمراض اللي أنا سألتك عنها من كتيرة، من نقاش البيئة لنقاش النضافة لنقاش انتشار بكتيريا، انتشار فيروسات وغيرها. كله متراكم على بعض. طب لمّا بدينا في الشهر 10 و11 كانت انتشار لموضوع الإنفلونزا بشكل مش طبيعي، يعني ما كنتش تلاقي واحد في الشارع بكُحّش. يعني كان طبعًا الصغير بياخد من الكبير وهي هيك عجلة وبتلُف. احكي من شهر 10 ضلت معانا للربيع، لأنه الجو مختلف. عفوًا فيش في ناس طلعت أصلًا لمّا نزحت من بيوتها ما نزحتش معاهم بملابس، كان الجو خريفي ما توقعناش إنه إحنا ندخل علينا الشتا 1 و2 و3. صح.
تحكي على خيام، في الخيم يا إمّا فرن في الصيف، يا إمّا تلاجة بالشتا. أوكي. وعلى أطفال مش يعني قديش حيقدروا يتحمّلوا جسمهم هذه الدرجة من البرودة، إذا إحنا الكبار مش دايمًا بنتحمّل أو هذه الدرجة من الحرارة. هيثم، على الهامش حكيت لك قبل شوي على التكيات وانت بتحكي قاعد على قضية العيلة والأطفال. بلفتني دائما منظر انه غالبية الناس اللي بتنتظر الأكل والصور اللي بتطلع أو الأدوار هم بيكونوا أطفال عم بيستنوا. يمكن هذا شوي بعيد عن التغذية، بس ممكن تعطيني أي تفسير للمشهد؟ يعني الكبار وينهم؟ ولا هم الأطفال بيبعتوا أولادهم أو الأولاد بيستنوا لفترات طويلة ولا شو؟ ليش هو هذا. هيك ليش انضغطت من السؤال؟ لأ أنت يعني بدي أقول لك شغلة، أول إشي يعني هي في جزء منها ممكن نحكي لها علاقة بالحماية، إنه العيلة مرات بتستسهل تطلّع أولادها، أو مرات عشان ممكن موضوع الصور وموضوع إنه الإحراجات وبدهوش يوقف الطابور الكبير، حتى مرات أنت ممكن تلاقي السيدات، تمام؟ ممكن كمان يكون الأب بيشتغل أو فاتح بسطة أو وبادوّر على مصدر رزق، فهي بتصفي بدها تكون تكاملي، تمام؟ بس أنت أجيت على موضوع كتير، كتير يعني حساس. أنا بدي أقول لك، أنا عندي أنا عندي بنتين وولد، تمام؟ لمن بدأت الحرب كان عمرهم بتحكي على سنتين. أنا واحد من الناس كنت باروح باعبي مَيّة حلوة، تمام؟ كانت تيجي سيارة المَيّة بزمور مختلف وبتيجي وخلص بنطلع بناخد جالوناتنا ونروح نعبي مَيّة حلوة. طفل عمره سنتين، سنتين ونُص عمّال بيتعلم يحكي. أنا في يوم من الأيام صاحي الصبح كان يوم جمعة، قاعدين إجت سيارة المَيّة حلوة ما لقيت إلا ابني جاي حافي ماسك القلم وبيجري يالّا يا بابا إجت سيارة المَيّة الحلوة. هذا إله علاقة إنه هم عمّال كمان الأطفال إيش بيشوفوا وصاروا بدهم يجربوا. أنت اليوم بتحكي على طفل عمره 4، 5 سنين إنه وأنا باقدر أعمل، صاروا يقولوا لك لأ خلّيني مم. أنا أشيل معك، تمام؟ هو اليوم بنحكي على اليوم كنت باحكي مع زميلتي فبتحكي إنه في عمّال أمراض إلها علاقة بالغضاريف بالعضم وبالضهر، لإنه أنت بتحكي على طفل تشيل جالون مَيّة إذا مش ال20 لتر بتشيل ال10 أو بتشيل ال8. هذا بيأثّر على كمان على بنيان جسمه. اليوم أنت بتحكي قد ما يكون وزنه وقد ما يكون عضلاته لطفل عمره 5، 6 سنين. أقول لك شغلة، ال أنت يمكن شُفت الناس اللي الأشخاص اللي واقفة على طابور المَيّة أو على طابور الأكل. تعرف إنه إحنا م ما بعرف إذا هذي الصور طلعت أو ما طلعت، في أطفال عمّال بيجرّوا اللي هو البرميل ال500 كوب بيكون محطوط على بدل العربة الكارة اللي إحنا بنسميها الكارة، مم. بيكون بدء عشان إنه في العيلة عندها الكرة بس ما بيكونش عندها الحمار أو الحصان، فبتلاقي الولد هو وأخوه هم فعليًا اللي بيجروها. تخيّل أنت بتحكي على برميل 500 لتر أو 1000 لتر، هم عمّال بياخدوه من المحطة وبيجروا فيه لحديت ما يوصلوا المكان اللي هم ممكن يكونوا بيدعوه ما بعرف، بس إنه الطريق رملية، في طلعة وفي نزلة وأنت بتحكي على أطفال. فهي أنا باحكي لك هي إلها علاقة ب3 حاجات، ممكن يكون الأبو بيشتغل، ممكن يكون هذا جزء من العنف اللي ساقط على الطفل، تمام؟ وممكن يكون إنه الطفل حابب يجرب. يعني زي ما حكيت لك أنا عن ابني، يعني أنا فهمت. نفسي انصدمت لقيت ابني جاي وهو أنت بتحكي على سنتين ونص ويالّا يا بابا. هلأ أنا كأب هلأ هين بتصير إنه إحنا نرضى والّا ما
أوكي. بدي أرجع لنقطة إنه أنتم بتتعاملوا مع الأطفال من عمر 10 شهور فعليًا ل6 سنين، قبل ال10 شهور بيكون بيعتمد على تغذية والدته. بالسياق العام اللي أنت بتحكي عنه مش متأكد إذا في والدة سليمة فعليًا بتعمل تغذية كاملة للطفل، فأنت الولد بييجي لك أصلًا إذا غالبية الأطفال اللي بتتعامل معهم بالسياق العام اللي إحنا موجودين فيه هلّأ اللي بتحكي عنه، هم عندهم سوء تغذية أو عندهم قلة تغذية minimum، صح؟ تمام، صحيح. هلأ إحنا عندنا بنشتغل مع السيدات في هذا الخصوص بموضوع السيدات الحوامل والمرضعات فقط. بنعمل لهم برضه فحص تغذية سريع، تمام، وبندّيهم كسكوت، اللي هو البسكوت المدعّم بالفيتامين، تمام، أخصائيات التغذية مع القابلات بدون بعض الإرشادات اللي هي كيف يعملوا بعض الممارسات عشان تساعد بعملية الرضاعة عندهم وتحسينها وزيادتها. هُم already بياخدوا المكملات الغذائية من خلال البسكوت، وبعض السلات الغذائية اللي إحنا بنحكي فيها على حصة الطفل بتكون كمان جزء منها للعيلة اللي الأم بتستفيد. طيب، من مكان تاني، أنتِ اللي بتحكي عنه هو تدخُّل طفيف، يعني محدود بالمشهد العام الكبير؟ يعني أنا محتفي ومبسوط على اللي أنتِ بتقوله، بس كمان مش قادر أتخيّل قديش حجم المشكلة الكبير. أول شي ساعدني، شكرًا على النسب اللي أنت أعطيتني إياها، على الأقل صرنا نشوف إنه حجم المشكلة بالنسبة لإلي مش مهم إنه محدود ولا واسع اليوم، بس جزء من الأزمة خاصةً اللي بتتصدر بالإعلام هيثم، إنه حجم المشكلة كبير كتير، عملاق، ضخم، اللي لا يمكن ينتهي. فأنا بالنسبة لإلي حتى جاييك بمحل إنه في مشكلة حجمها كتير أكبر من 12% من الأطفال، أو من اللي عندهم سوء تغذية ما بين شديد ومتوسطة، اللي بعتقد ما بعد الحرب إن شاء الله على خير، أو بتحسن الأوضاع اللي موجودة شهرين لثلاثة مع توفر مياه ومع توفر فعليا مواد غذائية أساسية بنتجاوزها. بس إذا بنفع أحكي لك إنه هذا الشعور اللي موجود عندي هو شعور بمحله. بنفع أنت فكرت إنه قديش قيمة أو حجم الأثر أو جدوى الشغل اللي بتعملوه بينك وبين حالك قدام الكارثة الكبيرة اللي موجود، عم بتغيروا بالواقع أو لا؟ عشان أكون صريح معاك، إحنا يعني نقطة في بحر. موضوع التغذية بالتحديد بنحكي على، أنت بتحكي على 2 مليون فلسطيني موجود في منطقة ضيقة، وزادت ضيق بعد عمليات قرارات وقرارات النزوح كلها انحصرت في المنطقة ديّة. بتحكي على ضعف الخدمات والمساعدات المقدمة، بتحكي على عدم وجود موارد خلال الأسواق المحلية أو من اللي بتيجي من برّا، بتحكي على بنية تحتية فعليًا وراها، تمام. التدخُّل اللي فعليًا إحنا بنعمله هو يعني هو متكامل مع مجموعة من الأيادي التانية والمؤسسات التانية اللي عمّال تعمل هذا التدخُّل في مناطق تانية. اليوم إحنا عندنا زي خريطة المؤسسات، زي خريطة بنحاول إنه ما ندخل على مناطق بعض عشان نقدر نوصل لأكبر عدد من من الناس. ولكن التدخُّل هو لرؤية واحدة، إنه أنا أوصل لسوء التغذية وأنا أعالج. اليوم في مؤسسات بيكون عندها خلّينا نحكي الميزانية كتير عالية والميزانية واضحة عندهم، فقادرين يعملوا غير الأكل الجاهز للاستخدام اللي هو زي الرطب أو الأقصر اليابس إحنا بنسميها زبدة، قريبة على زبدة الفستق. في ناس بتكون ميزانيتها بس على قدها في الشغلات، في ناس ميزانيتها بتكون واسعة إنه هي مع هاي الشغلات تقدر تجيب سلات غذائية، تقدر توفّر مكملات وتوفّر حبوب. ولكن فعليًا إذا بدنا نحكي قديش إحنا بدنا وقت عشان نرجع للوقت اللي إحنا كنا فيه في 30/9 أو في 6/10، إحنا مش حيكون أقل. هاي من وجهة نظري كهيثم كمواطن في موضوع سوء التغذية، بدنا مش أقل من 4 ل5 سنين عشان نقدر. إحنا عمّال في جيل بيطلع ما فيش بياكلش إشي، تمام؟
وفي جيل عمّال بيكبر وهو فعليًا عمّال بيفقد من العناصر الغذائية هاي، وعندنا شباب هي فعليًا ضعفة، عرفت كيف؟ فأنا بدي 4، 5 سنين اللي هادول بدهم يكون دوري فيهم، بده يكون شغلي مع الأطفال اللي عمّال بيصيروا بال10 وبال18 سنة، ومع الجيل اللي عمّال بيطلع جديد. أنا كمان الجيل بديش أنسى إنه الناس اللي عمّالة بتنولد جديد، لازم أبدأ أشتغل معاها من بدري بالبروتوكولات عشان أقدر إنه على الأقل بعد ال5 سنين أكون أنا باعالج اللي هي آثار هاي. تمام، وبيكون الجيل اللي طالع أنا أنت مش طالع بسوء تغذية. هي فعليًا نقطة في بحر. هيثم، أنا بالأسئلة التعارف الأولى في إشي في سؤال كان حول العلاقة عن فلسطين، بس لأنه كنت مضغوط بدي أسأل أسئلتي أخذ المعلومات فأجلته فعليا يعني بعد ما ننتهي من المحاور الأساسية في الحلقة. أنت كيف بلشت علاقتك مع فلسطين؟ يعني بس عشان أفسر السؤال كمان إنه بالعادة الكل بنخلق بفلسطين، بس عشان أحرق عليك المقدمة يعني الكل بنخلق بفلسطين وبالواقع اللي موجود وهيك، بس مع ذلك بكون في حدث مؤسس لعلاقة مختلفة، الارتباط بهم عام أكتر، الارتباط بمساحات أكتر، أو بتعزز مشكلة موجود جواك. يا إما الحدث صار معك أو أنت شهدته مع حدا غيرك. في عندك قصة؟ أو شو القصة الأولى؟ مش في عندك قصة؟ وأنا انولدت فعليًا في خان يونس. تمام، وين في خان ح يونس؟ خان يونس دي جنوب قطاع غزة، لا، محافظة مش وين خان يونس. بعرف وين؟ وين خان يونس، آه وين في خان يونس. تمام، في منطقة وسط، وهي منطقة وسط البلد، شارع جمال عبد الناصر، التقاء شارع جمال عبد الناصر مع شارع جلال. أنا بدي أحكي لك إشي إنه أنا وين حسيت إنه أنا فعليًا مش قادر أعيش. تمام، أنا جاتني فرصة أنا أشتغل في بيت لحم لمدة شهرين. تمام، في الشهرين هادول أنا فعليًا كنت كل أسبوع كنت بارجع على غزة، لإنه حاسة أوكي أنا في فلسطين بس لأ يا جماعة أنا في إشي مرتبط بهذا المكان. البحر أنا مش يعني أنا اليوم يعني باتعذّب عشان أقدر أوصل للشط. تمام، هم قتلوا فينا الصراحة الروح الحلوة اللي كانت موجودة. إحنا كنا نطلع على البحر في أماكن، في منتزهات، في مطاعم، في كتير حاجات. اليوم عشان إحنا نوصل للبحر بدنا نعدّي من بين خيمك. تمام، والقصص اللي بتصير يعني اليوم أنت على الشط الناس بتعبّي مَيّة عشان بدها تغسل، ناس بتعبّي مَي، فأنت فاهم علي؟ أنت بدك تروح تحكي للبحر، تحكي له قديش أنت بتحبّه، فعليًا البحر هو مليان، هو بده يحكي لك قديش هو تعبان. مم. ونفس لمّا أنا طلعت بعد هيك يومة ما رُحت على جنيف على مجلس حقوق الإنسان زي ما حكيت في بداية نقاشنا، حسيت إنه لأ فلسطين ولا مرّة في حدا زيها. يعني ما حلو، أنا كنت بدي أشوف، دايمًا باحكي بدي أشوف ثقافة جديدة وبدي أشوف، ونفسي أروح أسبانيا ونفسي أروح مش عارف وين. بس يا عمي ماشي رُحت على جنيف وحلوة وتلج وجبال بس لأ، في فلسطين في روح. الروح اللي إحنا الروح اللي موجودة في هذه البلد، كيف الناس مع بعض، كيف الناس بتعيش، هذي ما حسيتهاش إنه بأي مكان تاني. أنا لمّا رُحت على جنيف خلص إنه شاب ماشي بالشارع وبيتعرّف على معالم دولة جديدة وبتروّح، بس ما حسيتش إن الروح اللي عند الناس تمشي السلام عليكم، الكلمة الحلوة، عارف، النكتة. إحنا اليوم رغم كل وجعنا قادرين نحكي نكتة، يا زلمة قادرين نضحك. برّه ماشي إنه في شغل، في مهنية، بس مش هيك السيستم، عارف الروتين إنه شقفة واحدة هذا ما بزبطش. إحنا حياتنا لازم تكون فيها شقفات. اليوم أنا باضحك عشان أنت تضحك معي. اليوم أنا باكون معك في وجعك، بس أنا كمان باقدر أساعدك إنه أنا أغطي وجعك. باحسّش إنه برّا موجود هذا الإشي. ف ارتباطي في فلسطين في الروح اللي موجودة عند الناس،
في الضحكة الحلوة اللي إحنا عمّال بنشوفها، تمشي بتلاقي ولد صغير بيضحك، كبير بيكلمك، ما فيش إنه لأ أنا ما باعرفكاش أو باعرفكاش. بعدين يا زلمة لون الألوان، أنا الألوان عالمنا أنا باموت في الأحمر والأبيض والأخضر، وفي حاجات هيك بتشدك وأنت مش عارف، ما بتحسّها غير الصراحة لمّا تبعد عنها. وأنا فعليًا حسّيت يوم ما أنا لقيت حالي في أسبوع واحد لقيت حالي فشت. ما طَب ما خطرلكش إنه هاديك البلاد أو ما فكّرت اللي هي مثلًا داعمة لاحتياجاتك الخاصة ممكن تكون أو بتدعمك بمسارات شغل باليوم، ما أغراك هذا الشي؟ طَب باحكي لك شغلة، أنا في احكِ ناس لي شغلتين مش صحابي شغلة. في ناس أصحابي هاجروا على ألمانيا، كلّموني حكوا لي: "هيثم أنت بس لو إجيت، يعني أنت عندك إعاقة، بس لو إجيت تقعد مُعزّز مُكرّم كل الدنيا بتصرف عليك." طَب أنا يعني أنا اليوم باحكي إنه أنا اتعلّمت ودرست 20 سنة في المدارس والجامعة، البلد اللي كانت بتدّيني وعيلتي اللي كانت بتدّيني. اليوم أنا بعد ما عدّيت 22 سنة خلص أنا إجا الوقت إنه أنا لازم أدّي بلدي، لازم أدّي عيلتي. العلم اللي أنا اتعلّمته أنا لازم أعكسه لغيري. اليوم يعني وجودي في قضية الأشخاص ذوي الإعاقة، معلش خلّينا شوي نطلع عن الموضوع. موضوعي في قضية الأشخاص ذوي الإعاقة اليوم أنا لازم تجربتي هذه وقديش أنا قدرت أتعايش معاها لازم أدّيها لناس تانية، عشان هي تقدر تتعايش وتقدر تكمّل المسيرة. أنا عارف إنه أنا لو رُحت برّا حاخُد كل إشي، بس بعدين وين بده يكون اسم هيثم؟ وبس إنه في مواطن رقمه كذا لأ، أنا اليوم أنا إلي بصمتي في المجتمع. اليوم أنا باحكي بالتغذية مع أحمد، باحكي بالتغذية مع عيلتي، باحكي لجيراني لأ روحوا افحصوا. اليوم باحكي لحدا ذوي إعاقة قاعد في بيته باحكي له: "لأ أنت ليش قاعد في الدار؟ أنت في إلك واجبات المجتمع بده إياك لازم تطلع لازم، وكمان أنت في إلك كمان زي ما في إلك زي ما في عليك." هذا الدور اللي أنا باحب هيثم يكون فيه. أمّا أنا آجي أقعد في مكان برّا البلد وأقعد بس عشان الحكومة تدّيني عشان أنا عندي إعاقة، ربنا لمّا ادّاني الإعاقة ما ادّانيش إياها عشان أنا عفوًا أستفيد عليها، ربنا ادّاني إياها عشان أنا أستخدمها لإشي أخدم فيه الناس، إشي أعكسه للناس إنه ما طرقوش. أوكي المجتمع يمكن لسه مش شايفنا، صوتي على صوتك بنخلّي المجتمع يشوفه. اليوم إحنا بنحكي ليش بنحكي على التغذية، على تغذية الأطفال بالتحديد عشان الناس تعرف واللي برّا يعرفوا إيش الأطفال في غزة بيواجهوا بيعانوا، صح؟ فلو أنا ضليتني في الدار وأنت عفوًا ضليتك في الدار وما طلعت حكيت، فخلصنا، كان اليوم قضيتنا. اليوم ليش الناس صارت اليوم تعرف عن فلسطين؟ مش عشان في السوشيال ميديا، عشان في واحد زي هيثم، واحد زي أحمد، واحد زي محمود، وزي السوسن، وزي مش عارف مين، عمّال بيحكوا. لو ما حكينا وما اشتغلنا خلص إجا هالّقطة وهينا قاعدين ويعطينا العافية وخلص. طَب هيثم بالحرب هادي بيوميات النزوح، بيوميات الكثيرة، قد إيه حسّيت إنه في معاناة خاصة لإلك مختلفة؟ قد إيه كانت أقسى عليك من غيرك؟ كتير، كتير موضوع المواصلات. أنا زمان كنت باركب سيارة يعني باوقّف سيارة وباطلع. اليوم أنت بتحكي المواصلات هي يا عفوًا كارلا يا باص. فأنا لازم إنه أقعد بدي مساعدة عشان حدا يطلّعني على الباص، بدي مساعدة عشان حدا يشيلني على الكارّة، تمام، لإنه مرات بتكون عاتية. مرات الباصات ما بترضى توقف، إنه يعني أنا لأ بدي أقعد أنا بدي أوقّف له مين بده يشيله ومين بده ينزله. أصعب موقف مَر عليَّ أنا كنت أحكي لواحد هات إيدك إنه بدي أطلع، ما لقيت إلا واحد تاني جاي شايلني. أنت عارف فكرة إنه أنا باحكي وأنا شخص ذوي إعاقة، لأ أنا زيي زي أي حدا، أنا اللي أقرر وقت إيش بدك تساعدني، وقت إيش كيف تساعدني. فجأة ألاقي واحد جاي من ورا أضرب لو شايلني يومها أنا يعني أنا هاداك اليوم باتذكره تفاصيل وضرب. فاليوم لمّا بدي أروح
اللي مثلًا طلع لي أنا دورة الغاز، بدي أروح أجيب الغاز تبع عيلتي أو بدي أجيب لفحين تبع عيلتي، هلأ عشان أوصل للدور هادي هادي أنت اليوم الأشخاص اللي بدون إعاقة اللي ما شاء الله بيكونوا عضلات بيوصلوش لدورهم، إمم. تخيل أنا اللي بدي أضل واقف ورا وأزُق من هين وأزُق من هين، ومرات أنا شغلة ما باحب أستخدمها، إنه باقول له معلش عشان أنا مش شايف أو عشان أنا مش طايق إنه افتح لي الباب أو دخّلني من هيك، أنا زمان ما كنتش أستخدم هذا الإشي، أنا زمان والله كنت أحكي لحدا إنه والله عشان مش طايق جيت لي، لأ كنت أجيب كرسي لحالي وأطلع. بس اليوم أنا مضطر أستخدم هيك، يعني مضطر أحكي له والله لو سمحت عشان أنا مش شايف للي على الكاونتر أو مش شايف للي على الكاشير بالله احكي له أو وقّع عني، فاهم علي كيف؟ اليوم أنا زمان كنت باروح على البنك باخد عفوًا اللي بدي إياه وباطلع، كان ممكن تكون معايا زوجتي، اليوم أنا لمّا كان في سرقات آلي في أول الحرب كنت أحكي لكل الشعب ال رقم حسابي والباسبور عشان يدخّل لك البطاقة ويجيب لي يا سلام، خان يونس كلها عارفة الباسبور ببطاقتي، لإنه أنا ما كنتش قادر أوصل لا بالدور ولا قادر أوصل للجهاز للATM عشان أسحب مبلغ اللي هو المفروض هذا إشي يعني من خصوصية الخصوصية تبعي. وهيثم من مكان تاني المجتمع نفسه حسيته يعني هذا المشهد اللي هو حملك بصير معك كتير أو بصير أقل فعليا هلأ من ما قبل الإبادة؟ هلأ قبل الإبادة ما يعني الصراحة ما كانش حدا يسترجي يقرّب عليَّ لإنه أنا من الناس اللي تعال وين رايح؟ إيش في؟ لمّا أنا بدي مساعدة حاطلب منّك، فكان في شوية تعزيز للمفاهيم، ما كنا نشتغل على موضوع الadvocacy وموضوع تعزيز مفاهيم إنه الأشخاص ذوي الإعاقة زيكم وزيهم، زينا زيكم، بس ادّيني مجال إنه أنا أعيش حياتي وأنا باقرر إيش بدي مساعدة وإيش بديش. اليوم هذا الكلام كان قبل، اليوم بالحرب عشان نكون واقعيين الناس اللي لسه حاسة بهذا الشعور هي اللي عندها التجربة، التجربة اللي بيكون يا هو صاحب الإعاقة أو حدا من عيلته، تمام؟ بس الشخص هو ما كان بيشوف قبل هيك ما كان عنده صاحب مثلًا عنده إعاقة، ما كان عنده حدا بالبيت، هو فعليًا ما بيعرفش يتعامل، تمام؟ هو بييجي بحُسن نيّة بتلاقيه آآ مسك الكرسي وزقّق، طَب أنا ما بديش تزنقني بالكرسي، عرفت كيف؟ شالك، أنت هذا الشغلات هو بيعملها بحُسن نيّة، تمام؟ ومرّات في شغلات الصراحة بتزعّل إنه صاروا لك يعني هو أنت يعني هو الطويل اللي بياكل عشان أنت قصير بدك تيجي تاخُد دورك، هذه أنا باسمعها، هذه إذا بتسمعهاش مرّة مرتين باسمعها 10، إنه الناس صارت بتفكر طَب قديش نسبة الأشخاص ذوي الإعاقة اللي واصلين يا جماعة للمساعدة؟ هم اللي فيش عندهم إعاقة ملاقيين مساعدات عشان نقعد ندوّر على الأشخاص ذوي الإعاقة، فإحنا عمّال بنرجع تاني نشتغل والمؤسسات والزملاء في إمم. مؤسسات الإعاقة عمّالة بترجع تاني على موضوع الadvocacy وعلى موضوع إنه يا جماعة في أشخاص ذوي إعاقة ما همّش شي، المشكلة في غياب المعلومات، وهذا برضه جزء في الأطفال إنه أنا عندي غياب معلومات كتيرة عن الأطفال، سألتني سؤال في أول الحلقة على موضوع تنوع الأرقام والبيانات اللي بتطلع. إحنا جديد بدينا نحكي يعني الأطفال بنحكي على عدد الشهداء والمصابين تمام، بس قضايا التغذية، قضايا التعليم لمّا بدأت تكبر بدينا ندوّر على الأطفال، بدأت نسب الأطفال تبيّن، بدأت نسب الأطفال في كل قطاع من القطاعات المختلفة موجودة تمام، اليوم مثلًا قديش في نسبة من الأشخاص من الأطفال ذوي الإعاقة موجودين، هاي نسبة لسه غايبة. اليوم بنحكي على أطفال بشكل عام، لمّا بدنا ننزل بخصوصيات الأطفال تبدأ المعلومات شوية تغيب، يعني عندنا معلومات عن التعليم، عندنا معلومات عن التغذية، بس مثلًا وصول الأطفال لخدمة أي إشي غير التغذية والتعليم، هين بصفي في غياب للمعلومات، قديش في تركيز للمعلومات عليها.
اليوم أنا باحكي لك الأشخاص ذوي الإعاقة قديش نسبة، لمّا نيجي نحكي قديش نسبة الأطفال اللي صار عندهم إعاقة نتيجة هذا الأطفال اللي صار عندهم مثلًا فقدوا جزء من حواسهم، فقدوا بصرهم، فقدوا سمعهم نتيجة الهجمات اللي عمّال بتصير، فقدوا أهاليهم. اليوم إحنا عندنا نسبة، أنا ما عندي الرقم، بس إحنا اليوم عندنا نسبة من الأطفال لا عندها أب ولا أم. صار أنت طفل تحت 18 سنة فعليًا لا أب ولا أم. خلّينا نحكي 16، 17 سنة بداية عمر الشباب ممكن يدبّر حاله، ما باقدرش أفترض. لكن لمّا نحكي على أطفال رضع، على أطفال بعمر رياض الأطفال 5 سنين، 4 سنين، 6 سنين، هذا اللي المفروض إنه بيبدأ يوعى على أمه وأبوه، بيبدأ يعني بيبدأ يكبر مع أمه وأبوه، فجأة هو مع عيلة محتضناه، مش مع أبوه وأمه، مع إنه يا إما أبوه وأمه استشهدوا، يا إما مصابين وهم تحت العناية، يا إما جزء بالشمال، جزء في الجنوب، هيك. وقديش فعليا هذا المجتمع اللي أكيد أنت يعني فاعل فيه قبل الحرب اليوم متواصلين مع بعض، بتدعموا بعض، عارفين هموم بعض؟ الصراحة في نسبة مش كبيرة، يمكن بقى أنا باكرر كلمة الصراحة. لا أنا بدي أحطها صح. بالعنوان هاي. بدي أحطها بالعنوان، الصراحة الوضع كذا كذا كذا. في نسبة من الأشخاص ذوي الإعاقة الصراحة اللي هم ناشطين مجتمعيين، هدول هم قرروا إنهم يكملوا أوكي إحنا محتاجين وإحنا نازحين زينا زي غيرنا، ولكن الراية اللي إحنا حملناها قبل الحرب بدعم الأشخاص ذوي الإعاقة لازم تضلها مستمرة. صار نعمل مبادرات شبابية لها علاقة بتوزيع طوب، توزيع مثلًا بامبرز، توزيع قِيَم، إذا بنقدر على الناس اللي عندها إعاقة والناس اللي ما عندها إعاقة. ففي عندنا لسه نسبة فعّالة وموجودة تشتغل بالإمكانيات القليلة المتاحة الصراحة. هيثم شكرا جزيلا. أنا بالعادة بنهاية كل حوار بعطي المايك بشكل مفتوح للضيف، مساحة حرة. بتعرف الحلقة من أولها لآخرها ستبث كما هي، ستنشر كما هي، العفو. فإذا كان عندك أي فكرة، بدك تتراجع عن إشي، بدك تأكد إشي، بدك تنفي إشي، براحتك بهذه الفقرة. أرضك وجمهورك، تفضل. الله يسعدك. هو التأكيد اللي بدي أحكي عليه كل المشاكل اللي عمال بيواجهها الأطفال هي مشاكل متكاملة ومترابطة في بعض، مش تغذية، مش نحال، تغذية مع صحة مع نقص تعليم مع نقص بنية تحتية، هذا كله تراكم على بعضه ووصلنا ل ل ل وصلنا لحالة إحنا مش قادرين فعليًا نقدر نفسرها ونعمل لها تدخُّل سريع. اليوم قد ما بيكون التدخُّل من المؤسسات المحلية والمؤسسات الدولية، هذا التدخُّل هو نقطة تمام. الشغلة التانية اللي أنا بدي أحكي لك إياها إنه أنا يعني حاشيّر معك مجموعة من الأرقام ومن البيانات اللي ممكن تفيدك من خلال العرض على السوشيال ميديا تبعتكم. بعض الصور إيش يعني إحنا كنا نحكي على سدة الفستق اللي هو الرتب أو حاورجيك شوية صور عشان الناس برضه تكون فاهمة إحنا عن إيش بنحكي مثلًا. هدول كلياتهم أنا رح أحطهم في روابط في الحلقة. بتعطيني إياهم روابط أو أي مقالات أو أي أبحاث أو أي مرجعيات، يعني أرقام مرجعية عفوا، بتحب نحطها، رح نحطها بالوصف. وشاكر لإلك يعني أولا على اهتمامك بالموضوع، لحتى ما بعده لأن تشاركنا أرقام ونسب. وبدي أطلب طلب، اتفضل. بدك تساعدني فعليا أشتغل أنا وياك على نطور حلقة على ذوي الإعاقة في خلال الحرب. وتحديدا بدي أتعرف على هذا المجتمع اللي بتحكي عنه، اللي ضل متواصل مع بعضه، لنحكي عنهم. وفي إشي تاني خطر لي إنه أنا لازم أحكي لك إياه. آه، كنت لما عملت سيرش عليك على السوشيال ميديا، شفت النشاط اللي هو بسياق ذوي الاحتياجات الخاصة أو ذوي الإعاقة.
اللي هو النشاط الواسع. وشفت حتى بمكالمتنا الأولية أنك أنت أشرت فعليا أنه ممكن تحكي أكتر بهذا الجانب. بس أنا لما شفت أصلا أنه أنت من ذوي الاحتياجات الخاصة، بعرفش بحس أنه أو عندي شعور أنه دائما عادة بنستضيفهم عشان يحكوا عن مشاكلهم بهذا المنطق، بالرغم انه لما بيكون في حدا مسؤول قسم ما او مشرف على عمليه باهميه العمليات اللي انت عم تشرف عليها او جزء من ادارتها في القطاع بهذا الوقت الحساس، انا بالنسبه لي لساتني يمكن عالق ما قبل الاباده. لما بدك تطلب إشي أنت بتطلبه يعني بهذا المنطق. بس أنا بشوف فعليا أنه اختزال الأفراد أو الأشخاص بمعاناتهم ويومياتهم دون النظر أنه هم ناس فاعلين في المجتمع، شغالين مدراء ومشرفين وكتير أشياء يعني. إذا دخلت الحلقة بإرباك أنه طب في موضوع هون وفي موضوع هون، كيف أنا بدي أجمعهم مع بعض، أنا منتهي الحلقة ومبسوط كتير فعليا أنه وصلنا لهون أو خضنا الحوار هذا، وساعدتني فعليا أني أشوف سوء التغذية عند الأطفال، وكمان من منظور فعليا حدا قاعد في الميدان وبيحتك بآلاف الأطفال اللي قاعدين بنحكي عنهم. فشكرا جزيلا لك، يعطيك ألف بل عافية. ولا يهمك، الله يعافيك. وخلص بنضلنا على تواصل بموضوع الأشخاص ذوي الإعاقة. بديك قنوات تواصل مع أكتر من حدا، يعني بنحكي في هذا الموضوع باللي بدك إن شاء الله. وأنا أهلا جاهز وسهلا فيك. دايما وأبدا. أي إشي له علاقة بهذا الخصوص بحكي. بس شغلة يعني هاي إلك إنه إحنا بنحكي على الأشخاص ذوي الإعاقة، بطلنا نحكي أشخاص ذوي احتياجات خاصة. كمان حبعت لك إشي له علاقة بنستخدمه مع الإعلام على موضوع كيف إحنا بنصور قضايا الإعاقة بالإعلام، عشان ما نروح زي ما أنت حكيت لموضوع. حتى يوم ما نحكي عن المعاناة، كيف نحكي عن المعاناة ما تكونش الموضوع أكتر. بدنا نخلي الناس تفهم إنه الأشخاص ذوي الإعاقة بغض النظر عن معاناتهم، إنه إحنا بنحكي عن شخص بالآخر، عن بني آدم. بنحكيش عن صفة، بنحكيش عن هذه المعاناة اللي ممكن يواجهها أي بني آدم تاني مع أو بدون إعاقة. فأنا هذه الشغلات حابعت لك إياها. ودايما وبحطها دايما برابط الحلقة هاي كمان. ودايما دايما اتأكد إنه أنا موجود لأي شيء أنا بقدر أساعد. انا بدي احكي لك هذه القصه، انا ولا مره سلمت فيها يعني، ولا مره كنت هيك بحكي فيها بصوابيه سياسيه عاليه. احنا صغار كانوا يحكوا معاقين، بعدين ذوي اعاقه، بعدين ما ينفعش تحكوا ذوي اعاقه، ذوي احتياجات خاصه، بعدين ابطال صحيح. الهمم. هلا فعليا وفي كل حدا فعليا بيخترع مصطلح ما، فانا مسلم انه انا شو ما حكيت رح اوقع لا فعليا. لا أنا بس فاهم وجهة نظرك تماما، فاهم وجهة نظرك. وكويس انه انا حكيت كيف بتعامل مع يعني مع كل فكرة هذه الفئة وهذه الحالات، وكيف بقدمها وكيف بهتم بتقديمها، وكيف بشوفها أنا فعليا خارج سياق فعليا الإشي اللي هو يعني فاهم. هلا وانت عم تحكي إنه ذوي الإعاقة بجوز أحسن من ذوي الاحتياجات الخاصة، يعني خاصة بعد مشهد اللي انت قلته إنه أنا بديش حدا يحطني بالسيارة، يرفعني ويحطني بالسيارة، هالقد الإشي بسيط يعني. هي عارف كمان يعني بطريقة أبسط من هيك. اليوم أنت أحمد، أنت عندك احتياجك الخاص، أنت ما بتحب حدا يحكي لك إنه أحمد ذوي والله احتياج عندي خاص. احتياجات كتيرة هيثم. بالضبط. بس أنت ما بتحب حدا يحكي إنه أحمد ذوي احتياجات يا خاصة. ساتر. بالمقابل هذا العكس. أقول لك حتى ذوي الهمم أنا ضد. لأنه اليوم أحمد ما عنده إعاقة، بس أحمد عنده همة عالية. أنا مش ضروري إنه أنا أكون ذوي همم، فهمت علي كيف؟ أنا اليوم باتعامل مع شخص بالآخر. هلأ هو شاطر بالرسم، شاطر بالكورة، شاطر كل واحد عنده إشي. بس إحنا دايمًا بناخد دايمًا الثقة بنوديها دايمًا للناس. بدنا ذوي إشي، إحنا بدنا ذوي أخد إشي. بالضبط. يعني عارف هذا جزء من اللي بيصير الانعكاس برضه يعني على الأطفال. دايمًا إحنا كيف نحكي على الأطفال، بتسمعش، بتعملش، يعني بنفكرش إنه هذا الطفل ممكن يعمل لي إشي، ممكن يديني رسالة، ممكن لأ، دايمًا لازم يكون في صفة تلزق فيه. شكرا جزيلا يا هيثم، ويعطيك ألف عافية. شكرا حبيبي الله جزيلا. يعافيك.